طيب ايه. ها. السلام عليكم. كل سنه وانتم طيبين جميعا. ايه الاخبار؟ انا عايز اطمن ان انتم سامعيني. ايوه تمام، عليكم السلام ورحمه الله. حلو أوي، زي الفل. يا رب تكونوا بخير. النهارده ان شاء الله هنتكلم عن ميتا واعلانات ميتا بشكل مفصل شويه. آه... طيب، حابين بس ان في الاول دايما لما باجي اشرح اي حاجه دايما بحب ابدا بحاجه او ببدا بالمايند سيت الاول. مين يعرف هي ميتا اصلا بتبيع ايه؟ يعني انا بشتري ايه من ميتا؟ هل انا بشتري الكونفرجن ولا بشتري الانجيجمنت ولا بشتري ايه بالظبط من ميتا؟ يعني ايه اللي بتبيعه لي ميتا؟ حد يعرف؟ خليني اشير معاكم السكرين. بنشتري وصول للناس. عايش يا مصطفى. تمام. يبقى احنا بالظبط، يبقى السلعه اللي موجوده عند ميتا، الله ينور عليك، الريتش او الامبريشن، او بشكل ادق خلينا نقول الامبريشن. يعني انا لا بشتري كونفرجن ولا بشتري كومنت ولا لايك ولا ميتا تملك اصلا لايك ولا كومنت. بالظبط، الله ينور عليك يا شباب. فهي الفكره كلها ان انا لازم ابقى فاهم ان انا ببيع اصلا، او انا بشتري ريتش. الريتش ده مهمتي في الاخر ان انا احول الريتش ده لكونفرجن، لان انا بتكلم على حته الدروب شيبنج. فازاي احول الريتش اللي انا بوصل له ده ان هو يعمل لي كونفرت، يدخل الفانل بتاعتي واطلع باكبر نسبه كونفرجن في الاخر، في اخر الفانل بتاعتي. طبعا في كلام في الاول كده، اللي هو احنا عارفين ان الكامبين بتتكون من 3 مراحل، اللي هم الكامبين والاد سيت والادز. خليني اشير معاك الشاشه واحده واحده. زوم. لان انا مش شايف. فيرست شايف. فيرست شايف. ثانيه شايف. كده شايفين بقى. طيب، مظبوط. انتوا كده شايفين ان انا ايه؟ فاتح الادز مانجر اهو. طيب زي الفل. طب ده اكونت جديد كده على الله حكايته، هنبدا معاه واحده واحده. بس الاول انا كنت حابب اتكلم ان الموضوع كله عباره عن كامبين واد سيت واد كرييتيف او ادز بمعنى اصح. كامبين تقدر تتكون من كذا اد سيت، وكل اد سيت يقدر يتكون من كذا كرييتيف. طيب، اهم ما في الموضوع هي اخر حاجه انا قلتها. يعني لو احنا هنقوله اهم حاجه ايه في اعلانات ميتا، هقول لك ان دلوقتي الاي اي مش مخليك تحط اي حاجه او تهتم باي حاجه في التارجتنج، قد الحاجه الوحيده اللي انت بتديها له از معطيات، على انها معطيات، هي الكرييتيف او الفيجوال بتاعك. تمام. خليني ثانيه واحده بس استاذنكم يا شباب. ما استاذنك تبعتي لي رابط اللايف على الواتساب، عشان بس اقدر اشوف انا الناحيه الثانيه هنا. تمام زي الفل. حاضر. مش كل الناس، لان في حاجات معايا صراحه ضاربه مني خالص، معلش انا اسف، يكون فيها اسئله كتير، معلش انا ما كنتش شايف الكومنتس اصلا. طيب. الوصول الريتش. اه اتفضل. عايز تسال اتفضل، انا معاك. طيب. الحاجات اللي ضاربه، بص واو ستور، الحاجات اللي ضاربه منك دي اوكي هنتكلم فيها، يعني احنا كده كده ما تقلقش، في معانا سيشن تانية هنعمل فيها اوبتمايزيشن. احنا المره دي هنطلع كامبين لايف. تمام. طيب.
احنا المره دي هنطلع كامبين لايف. حته الاوبتمايزيشن هناخدها واحده واحده، وهنعرف ازاي نقرا الارقام وازاي نقرا الداتا، وكل مصطلح بيعبر عن ايه. بس خلينا نتكلم تاني، هرجع تاني. وانا واحده واحده، في ناس بتقول واحده واحده وفي ناس بتقول في اسئله. هل صحيح ان الحساب الاعلاني اللي بيتعلم اوبجيكتيف معين؟ اه، الحساب يعني عشان اكون صريح معاك هو بيتعلم اوبجيكتيف معين، دي حقيقه على مستوى الحساب. ولكن يعني اللي هو ايه الفكره، لو انا شغال الكامبين، لو انا شغال الحساب كله كونفرجن، تمام، فهيبقى كلها كونفرجن. هيبدا الحساب حتى لو هشغل انجيجمنت بعد منها هيبدا يجيب لي كونفرجن. لو انا بشتغل انجيجمنت ورجعت اشتغل كونفرجن هيبدا يجيب شويه انجيجمنت برضه، لان الحساب نفسه بيتعلم، مش الحمله بس. تمام يعني، بس الحساب بيتعلم على مستوى الحملات اللي فيه، على مستوى الحملات فيه الحساب نفسه بيتعلم. تمام، ولكن احنا الاهم بالنسبه لي الكومنتات بدات تختفي، فانا مش فاهم في ايه. لا، هي الحلقه مسجله يا محمد. خلاص، خلينا اكمل شرح وهجاوب لكم على الاسئله دي في الاخر. يبقى احنا بنتكلم ان الكامبين، احنا عشان اعمل حمله اعلانيه، قبل ما اعمل اي حاجه وقبل ما المس الماوس، عشان اعمل حمله اعلانيه لازم ابقى فاهم ان الحمله جوه منها كذا اد جروب، جوه كل اد جروب كذا اعلان، او كذا مجموعه اعلانيه جوه منها كذا اعلان. الحمله ككامبين هي مسؤوله عن الاوبجيكتيف، انا عايزه كونفرجن ولا انجيجمنت ولا عايزه ايه بالظبط. وطبيعي احنا بما اننا بنتكلم في حاجه تخص الدروب شيبنج، فانا هبقى بتكلم على كونفرجن. يبقى احنا محددين ان هدف الحمله من الاول هو كونفرجن. طيب، هنيجي للمرحله الثانيه هي الادسيت. خلينا نشوف الكلام واحده واحده اهو. ده حساب جديد على فكره. بالمناسبه ده حساب جديد وانا هدوس لسه على كرييت اول حمله. طيب الحساب ده بس انا بشحنه اولا عشان تبقوا عارفين، في مصر بشحن من خلال فوري. طب انا بشحنه ازاي؟ انا بدخل هنا، يعني معلش النقطه دي خارج عن السياق عشان في ناس بتعاني لسه من حوارات الدفع والقصه دي، والناس ما تعرفش يعني حكايه فوري. خليني ادخل اشحن الحساب قدامكم مثلا، او اوريكم الحساب بيتشحن ازاي. فانا هدخل على البيلينج من هنا، وبعمل اد فند. انا زي ما انتم شايفين انا لسه عامل اد فند دلوقتي. انا هختار ان انا هاد فند، فهنا هختار فوري واحدد المبلغ اللي انا عايز اشحنه. هو بيبقى حاطط ديفولت 400 جنيه، انا مثلا حبيت اشحن ب 500 جنيه، تمام مفيش مشكله. واقول له نيكست. ايا كان، عايز حتى لو عايز اشحن باقل من كده، بيبدا يدخلني على صفحه تانيه، بيديني فيها رقم مرجعي. الرقم ده بدخله فوري من على الموبايل. لو انا عندي ابلكيشن اسمه ماي فوري فبدخل ده في حاجه اسمها فوري باي، بدخل الرقم اللي قدامنا ده. تمام، حاجه اسمها فوري باي. هيقول لي هتدفع 500 جنيه، هقول له اه تمام. وطبعا ببقى بدخل فيزا او كريدت، يعني بمعنى صح ادفع منها. طيب انا ما عنديش ابلكيشن ماي فوري او ما فيش كريدت، او بنزل لاي حد تحت عنده فوري بديله الرقم ده واقول له، هو اوريدي هيشوف ان انا هدفع 500 جنيه، فبيدفعني ال 500 جنيه، بياخد عليهم تقريبا حوالي 2 جنيه. تمام، دي الطريقه اللي انت بتشحن بيها حساب الفيسبوك من خلال فوري. طيب نرجع تاني بقى، نرجع تاني على الادز مانجر. ماشي، هو هنا بيقول لي we need to confirm your details، محتاج يتاكد من الاكونت بتاعي عشان الاكونت لسه معمول. خلاص. طيب، لو خدنا بالنا بس من حاجه هنا، ان احنا عندنا اول حاجه النقطه دي ما حدش بياخد باله منها شويه، الباينج تايب. وهنا عندنا نوعين من الباينج تايب. النقطه دي مش مهمه قوي لان احنا خلينا صراحه مع بعض، احنا مش ناس بتوع بيزنس، احنا ناس بتوع سبوبه. تختلف يعني او تختلف او تتفق معايا، احنا اللعبه اللي بنلعبها لعبه هيت اند ران. طالما بنلعب دروب شيبنج فاحنا بنلعب على المنتجات الترندي قدر الامكان. فاحنا بنلعب يعني زي ما بيقولوها بالبلدي كده، اضربه واجري يعني. طيب الطبيعي ان هو بيبقى مثبتها على الاوكشن. الاوكشن ده اللي هو المزاد. انت لازم تبقى فاهم كل حاجه في ميتا هي عباره عن ايه. اي حاجه انت بتدوس عليها وبتختارها هي بتعمل ايه. الاوكشن ده المزاد اللي هو لا اله الا الله كلها بتخش في الاوكشن ده. تمام. طيب ايه الفرق ما بين الاوكشن والريزرفيشن؟
في ريزرفيشن لما بتيجي تدوس عليها بيختار لك اولا يا اويرنس يا انجيجمنت. انا مش هكتر في الحته دي كتير عشان الحته دي ما تهمناش قوي، بس هي من باب العلم بالشيء. اويرنس او انجيجمنت، هنا انا بحجز مكان في الفيسبوك قبل منها على الاقل ب 24 ساعه، وبتفق على امبريشن، عدد امبريشن معين. زي ما قلت لك هو ما يملكش حاجه غير الامبريشن، هو ما يملكش اي حاجه تانية. فانا بتفق على عدد امبريشن معين، بقدر من خلاله ان انا اقول انا هدفع قد كده قصاد الامبريشن ده. تمام. طيب الكامبين تايب ده او الباينج تايب ده ما يخصناش دلوقتي، لان احنا طبعا احنا زي ما اتفقنا احنا بنلعب كونفرجن، فهنرجع تاني للاوبشن. وطبيعي هروح اختار سيلز. خلاص. هدوس كونتين لان انا محتاج سيلز، انا عايز الاوبجيكتيف بتاعتي، انا محتاج سيلز فانا عايز سيلز. فبيجي هنا بيقول لي انت قدامك حلين، اول حل الادفانتج بلس شوبينج كامبين، وتاني حل المانوال سيلز كامبين. حاجه كده عامله شبه العربيه الاوتوماتيك والعربيه المانوال، حاجه شغاله بالاي اي فيها اكتر، وحاجه سايبها لك انت تحط السيتنج بتاعتك كل حاجه انت محتاجها في الكامبين تحطها. طيب اشتغل دي ولا دي؟ والله معاك التو اوبشن، ولو اني انا بفضل في الفتره الاخيره الادفانتج بلس شوبينج. خلاص. ليه؟ لان احنا عندنا الاي اي خلاص، حته التارجتنج دي لما هنيجي نخش فيها في حته في الجروب، حته التارجتنج دي ما عادتش بالاهميه اللي كانت عليها زمان. كان زمان مفيش ليرنينج فيز كتير يعني زي دلوقتي، مفيش ماشين ليرنينج زي دلوقتي. الدنيا يوم عن يوم بتتطور. فالادفانتج بلس شوبينج كامبين ما فيهاش اي حاجه هتحطها غير حاجتين اتنين بس او يمكن ثلاثه. ايه هما؟ الكرييتيف او الفيجوال بتاعك، والهيدلاين بتاع الاعلان، والتكست بتاع الاعلان. بقيه السيتنج هو بمعنى صح كده، عارف لما مرسيدس تقفل على الموتور بتاعها وتقول لك ما تلعبش بطل لعب، ولو باظت ما توديهاش لميكانيكي. هو بيقول لك مالكش دعوه بالتارجتنج خالص، مالكش دعوه بالاودينس، انت حدد لي البلد بس، حدد لي البلد اللي انت عايز منها الكونفرجن، ومالكش دعوه ولا بايدج ولا بجندر ولا باي حاجه تانيه خالص. بس هيكون المره دلوقتي الكامبين اللي هنطلعها هنطلع مانوال. خلاص هنطلع مانوال عشان نشوف السيتنج واحده واحده، وبعد كده نعرف هو بيختصر علينا ايه. طيب هنختار ان احنا عايزين نطلع مانوال. طيب احنا المره يعني الاساتذه اكيد شرحوا ازاي نختار منتج وازاي نجيب الكرييتيف بتاعته، فانا اكيد مش هخش في الحته دي. انا هتكلم هنا بمعنى صح عن اعلانات ميتا. طيب اول حاجه هنا ده اسم الكامبين، فانا كنت اخترت منتج اللي هو الخمسه في واحد، ان شاء الله نعمل عليه تيست في السعوديه. خلاص. ده اللي هيكون معانا يوم الخميس اللي جاي. نطلع نشوف الريزلت بتاعت الكامبين اللي احنا عملناها، الريزلت عامله ازاي. تمام. طيب لما باجي اعمل يعني خليني اخش في نقطه نقطه. انا هنا زي ما قلنا انا في مستوى الكامبين، وده مستوى الاد سيت، وده مستوى الكرييتيف. تمام. طيب مش هختار حاجه من هنا لان الحاجات اللي فوق دي نوعا ما بدون الدخول في تفاصيلها ما تهمناش في حاجه، ولا انا محتاج اعمل اي بي تيست، ولا عندي كتالوج، وبالاخص لو بشتغل على يو كان، فيو كان ما فيهاش الفيتشر دي لغايه دلوقتي. طيب اللي تحت دي ايه بقى؟ الادفانتج كامبين بادجت. دي لو فتحتها انا بقول للفيسبوك، الفيسبوك انا عايز اصرف 1000 جنيه ايا كان عدد الجروبس، فلنفترض ان انا عندي تو اد جروبس او مجموعتين اعلانيتين، فاصرف لي ال 1000 جنيه باللي انت شايفه يعني، او زي ما انت عايز. فهنا الفيسبوك لو انا فتحتها كده اهو وقلت له انا عايز اصرف 1000 جنيه، هنا الفيسبوك هيقول لي ان انت لو عندك بقى مثلا نفترض ان انا عندي هنا اكتر من اد جروب. خلاص. هيبدا يصرف ال 1000 جنيه براحته، يصرف 700 على اد جروب و300 على اد جروب تانيه، يصرف 200 و800، يصرف 500 و500. فهو على حسب المكان الفاضي عنده وعلى حسب ما هيجرب معاك ويخرج معاك. دي لو فتحتها انت بتخلي الفيسبوك يفرق ويشوف انهي ريزلت احسن، وممكن في الاول النتائج تضرب منك. تمام. عشان كده انا واحد من الناس في التيست بختار الاي بي او اكتر من السي بي او. لو معايا بادجت كبيره ممكن اجرب الاثنين، انما انا في التيست الاي بي او ده يعني عشان برضو السي بي او دي اختصار كامبين بادجت اوبتمايزيشن. تمام. كامبين بادجت اوبتمايزيشن يعني يا فيسبوك اتحكم انت في البادجت. اما الاي بي او هي اختصار ادسيت بادجت اوبتمايزيشن، يعني انا اللي هتحكم في البادجت بتاعت كل مجموعه اعلانيه. تمام. طيب فانا هنا بقول له اتحكم انت لو انا فتحتها. طب لو انا قفلتها؟
لا خلاص، هو مش هيجيب لي ان انا هدفع كام هنا، هو هيبدا يجيب لي هدفع كام دي لما ادخل على المرحله الثانيه. خلاص. فبما اننا هنطلع تيست، انا عن نفسي طالما البادجت لسه قليله مش هطلعها سي بي او، هدوس نيكست. لما حاجه ادوس نيكست، هو هنا بيقول لي سمي الاد جروب. خدها قاعده عندك، اي كامبين هتطلعها لازم يكون فيها اد جروب جنرال. جنرال يعني ايه؟ او برود. يعني ايه جنرال او برود؟ يعني مالكش دعوه بحاجه. يعني انت كانك على الله حكايتك كده ومش فاهم حاجه، وكانك ولا ليك اي دعوه بالتارجتنج ولا اي حاجه، سيبها له فاضي. ومع العلم ان اغلب الكامبينز واغلب الريزلت هتيجي من الجروب ده. ده في اغلب الحالات وفي اغلب المنتجات حصل معانا كده، ان في الجروب اللي بنسيبه فاضي حرفيا ما بتلمس فيه حاجه، سيبه على وضعه. تمام. وقول للفيسبوك اتعامل في جروب، يبقى انت على الاقل لازم يطلع معاك اد جروب برود واد جروب تاني في اي حمله. في اي حمله ما تقلش عن اتنين اد جروب. يعني ما فيش حمله تطلعها باد جروب واحد الا الادفانتج. يعني الادفانتج ممكن تطلع باد جروب واحد، هي اصلا اد جروب واحد. تمام. اما الكامبينز العاديه على الاقل يكون اتنين. اولا من باب ان ما ترميش البيت كله في سله واحده. تمام. يعني انا ما اطلعش حمله كامله على مجموعه اعلانيه واحده. حمله كامله على مجموعه اعلانيه واحده انا ممكن اكون برمي فلوسي في الارض، في حين ان لو كنت طلعت بمجموعه اعلانيه تانيه كانت ممكن تبقى ظبطت معايا. تمام. يبقى على الاقل مجموعتين: مجموعه فيها انترستس او فيها تارجتنج، ومجموعه فاضيه ما فيهاش اي حاجه بسيب الفيسبوك هو اللي يتعامل فيها. خلاص. فانا طبيعي ده مثلا هسميه جنرال. هتيجي تقول لي انا طبعا هنا هختار ويب سايت. خلاص. انا هنا بيسالني على، انا سميت الاد جروب جنرال، بعد كده دخلت على الكونفرجن واخترت ان هو ويب سايت، لان اكيد الكونفرجن بتاعي هيحصل في ويب سايت. فنيجي هنا للبرفورمانس جول. البرفورمانس جول انا عايز ايه من ورا الكامبين دي؟ انا عايز ماكسيمم نمبر اوف لاندنج بيج فيوز، ولا انا عايز ماكسيمم نمبر اوف كونفرجن؟ لا، انا عايز بالفعل اللي هو عليها الديفولت ماكسيمم نمبر اوف كونفرجن. انا عايز اقصى عدد من التحويلات الممكنه بالنسبه لك كفيسبوك. طبعا بما ان الحساب جديد فاحنا ما كريتناش بيكسل، فهو هنا بيقول لي كرييت بيكسل. طبعا احنا ممكن نعمل العمليه دي من بره وممكن نعملها من جوه من هنا، فعادي هندوس كرييت بيكسل. هسمي البيكسل تيست. النهارده 25 3 مثلا، هسميه كده تيست 25 3، بقول له كرييت بيكسل. فبيقول لي عندك ويب سايت ولا لا؟ يا سيدي عندي ويب سايت. ثانيه واحده. ولنفترض ده. خلاص، ما هو اوريدي انا هي الشاشه راحت، بس هو اوريدي كاريت البيكسل خلاص. انا محتاج اخد الرقم ده بس كوبي. تمام. فخلاص هو كاريت البيكسل. فبعد كده بيقول لي اختار ايفنت. فطبعا الايفنت كلها ان اكتف لان لسه اصلا البيكسل متكريت. يعني ايه الايفنت ان اكتف؟ يعني ما فيش ولا عمليه تمت عليها، يعني ما فيش حاجه، ما فيش زوار بمعنى صح. فادي انا اخترت البيكسل، وانا هنا اخترت ان انا محتاج الايفنت اللي يحصل يكون بريتشيس. تمام. وانا هنا اخترت ان انا محتاج ده بيتقفل صوته منين؟ طيب، خلاص ماشي. نيجي هنا بعد كده، هنا بيسألني هو انت عايز، طبعا هو البيكسل ده انا هاخده احطه فين؟ البيكسل ده انا هاخده احطه في الويب سايت عندي. لو انا بشتغل يو كان مثلا فانا هاخده احطه في يو كان. وده انهي واحد؟ لا مش ده. فانا هاجي هنا، ده يو كان بتاعي. تمام. هنزل تحت على السيتنج، هاجي على الاونلاين او ايا كان، او الاناليتكس، ايا كان المكان اللي هتحطه فيه. فادي الفيسبوك بيكسل، هزود الفيسبوك بيكسل ده وهعمل اد سيف. طيب، هو ايه الفيسبوك بيكسل ده اللي انا حطيته هنا؟ عشان الناس اللي ما تعرفش، ده كود تتبع. الكود ده بيخلي الفيسبوك يقدر يتتبع الزاير لما دخل عندي عمل ايه بالظبط، ويبدأ يتعلم من الزوار اللي بتدخل عندي. هل هو عمل، يعني هل هو عمل شراء، هل هو لا طلع ما عجبوش، يبدأ يتعلم عشان يحسن لي نتائج الاعلانات بتاعتي. دي مهمة الفيسبوك بيكسل. تمام.
طيب هنشوف الفيسبوك بيكسل ده من جوه الويب سايت نفسه. يعني احنا دلوقتي الفيسبوك بيكسل اللي احنا ضفناه اخره 620. لو احنا عملنا ريفريش للبيج دي مثلا كده وبصينا هنا كده، فهنلاقي ان في فيسبوك بيكسل اخره 620 قاري ان انا هنا عندي ايفنت حصل اسمه بيج فيو، وايفنت تاني حصل اسمه فيو كونتنت. خلاص. ولو قمنا بعمليه شراء، لو انا نزلت كده وعملت عمليه شراء، فلنفترض اهو ايا كان، انا هنا حطيت اي عنوان واي اسم وقلت له اشتري الان. لما هنيجي نبص على هنا هو طلع لي اصلا بمنتج تاني هنا اب سيل. تمام. طيب بس تعالى نشوف. هو شافها بيج فيو. خلاص. فانا هنا هقول له نعم اريد الحصول على الزيت الافغاني مثلا، كاني خدت العرض اللي طلع لي. قال لي شكرا جزيلا. فهنا ارى ان في بروتشيز، ارى البيج فيو وارى ان في بروتشيز حصل. فبكده هو عرف يقرا ان في حد اشترى. دي كانت تجربه بس ان انا اقدر يعني اوري لك البيكسل ده بيتحسب ازاي، او هو بيقرا ازاي. وطبعا هو بيقرا من حاجه اسمها ميتا ديسكريبشن دون الدخول في التفاصيل. المهم ان هو هيقرا الايفنت بتاع البروتشيز. تمام. طيب ونفس الكلام على ايزي اوردر. يعني انت هتلاقي مكان في ايزي اوردر اسمه بيكسل الفيسبوك، هتاخد تحط الرقم ده وبس، مش هتعمل حاجه تانيه. انت هتحط الرقم بتاع البيكسل بس. طيب نيجي هنا هتشوف الكوست بالريزلت. طيب هو هنا يقصد بيها ايه؟ هنا بيقول لك انت عايز تدفع كام قصاد كل نتيجه. ايه ده؟ هو انا ينفع احدد انا عايز ادفع كام قصاد كل مبيعه؟ اه ينفع تحدد انت عايز تدفع كام قصاد كل مبيعه. بس افتكر دايما اللي انا قلته. اللي انا قلته ايه؟ ان الفيسبوك في الاول وفي الاخر بيحاسبك على ريتش. تمام. بيحاسبك على امبريشن، عشان اكون دقيق شويه، امبريشن مش ريتش. طبعا احنا عارفين الفرق ما بين الامبريشن والريتش. الريتش عدد الاشخاص اللي شافوا الاعلان، اما الامبريشن هو عدد مرات ظهور الاعلان حتى لو كانت لنفس الشخص. يعني عدد مرات، يعني ممكن يكون الريتش 1000 والامبريشن 2000، يبقى كل شخص بمعدل شاف الاعلان مرتين. تمام. طيب هو هنا بقى الكوست بالريزلت جول. انا لو جيت قلت له انا عايز ادفع 20 جنيه. طيب ما انت الله، لو هتجيب مثلا هتجيب المبيعه ب 20 جنيه، ما كانش حد غلط، ده انا ابقى مليونير. ما هي الفكره هنا ان هو في الاول وفي الاخر بيبيع لك ايه؟ بيبيع لك ريتش. فال 20 جنيه مش هيدوك اصلا، مش هيدخلوك مزاد. فخليك منطقي نوعا ما لما تيجي تحط له رقم هنا لو انت هتشتغل بيها، عشان تقفل الدنيا شويه، عشان تحد من الصرف شويه. خليك منطقي وما تعملش الخطوه دي غير لما تشوف نتائج. لما تشوف النتائج الافريج بتاعها كام، ابدا حط له رقم هنا معقول. يعني بدات تشوف النتائج الافريج بتاعها مثلا 50 ريال، ابدا حط له هنا مثلا 45 ريال. تمام. وابدا زودها له بالتدريج لو ما جابلكش ريتش. لان ممكن تلاقي الحمله اكتف وما بتصرفش. ليه؟ عشان انت حاطط كوست بالريزلت جول قليل. تمام. فمش معنى ان انت تقدر تحط كوست بالريزلت جول انك تخسف بيها الارض. مش هيديك الريتش ومش هيجيب لك اي حاجه اصلا، مش هيحرك الكامبين من مكانها اصلا. تمام. طيب نيجي لنقطه مهمه هنا، وهي الاتريبيوشن سيتنج. الاتريبيوشن سيتنج نقطه مهمه جدا. ليه بقى؟ لان الناس هنا بتعرفها اصلا تعريف غلط، وبتسبب مشاكل نوعا ما. طيب هي بتسبب مشاكل في ايه؟ هي بتسبب مشاكل في حاجه هقولها لك دلوقتي. اولا هو هنا سايبها لك على 7 داي كليك و1 داي فيو. لو انت عايز نتائج سريعه فقول له لا انا عايزها 1 داي. طب اصلا يعني ايه؟ يعني ايه 1 داي؟ ويعني ايه 7 داي؟ ويعني ايه الكلام ده؟ هنا الفيسبوك بيبقى عامل حاجه اسمها ويندو اتريبيوشن سيت او اتريبيوشن ويندو. ان انا دلوقتي شفت الاعلان بتاعك وضغطت عليه. لو ضغطت عليه في نفس اليوم فده بالنسبه له 1 داي. طيب 1 داي اشتريت في نفس اليوم، ده 1 داي. طب اشتريت بعد 6 ايام، ده 7 داي. يبقى انا دوست على الاعلان امتى واشتريت امتى. الاتريبيوشن سيتنج باختصار من غير كلكعه، هو انا دوست على الاعلان امتى واشتريت امتى. فلما بقول له 1 داي، يبقى انا بقول له انا عايز حد بينفذ خلال 1 داي، وهو اوريدي حافظ وعارف كل شخص عن التاني، وعارف ده بينفذ يعني متسرع في قراره وبياخد قراره من اول ما يشوف الاعلان، ولا ممكن ياخد لفه واثنين وثلاثه عبال ما يقتنع ويشتري. الطبيعي 7 داي. اوكي. الطبيعيه هو هتلاقيه سايبها لك على 7 دايز. لكن انا اللي بقول لك لو انت مستعجل على النتائج اختارها 1 داي. هتجي لك اغلى شويه، عشان اكون صريح معاك هتجي لك اغلى شويه، بس هتختصر عليك وقت كتير. خلاص. يعني كل واحد وعلى حسب احتياجاته في النقطه دي. خلاص. ودي النقطه اللي تثبت بعد كده when you are charged
تمام، دي النقطه اللي تثبت ان الفيسبوك بيحاسبني على الامبريشن مش على حاجه تانيه. طيب في الدليفري تايب هو هنا برضو في تو تايبس اوف كامبين، يعني تو تايبس اوف دليفري، في ستاندرد وفي اسيلريتد. الستاندرد اللي هي الكامبين هتشتغل 24 ساعه عادي جدا، بتسحب على مهلها وبالراحه. طيب برضو النقطة دي خارجة عننا شوية، النقطة دي مثلا بنستخدمها ناحية البلاك فرايداي لو في، أو ناحية لو عندنا فلاش سيل، أو عندنا حاجة فيها تايم هيخلص. تمام. طيب إيه الفكرة؟ الأسيلريتد هو بيحرق لك البادجت في أقل وقت ممكن، عشان يعني خلاص هو أنت فاضل مثلا 5 ساعات والإيفنت اللي أنت عامله أو الفلاش سيل اللي أنت عامله يخلص. حلو كده؟ فأنا هنا في الحتة دي بختار إن الدليفري تايم يكون أسيلريتد. خلاص، يعني يصرف البادجت دلوقتي يعني خلاص ساعتين ثلاثه يبقى مخلص. تمام. اما الطبيعي ان انا بسيبها على ستاندرد. خلاص. نيجي هنا للنقطه بتاعت الدايناميك كرييتيف دي. احنا اتفقنا ان احنا نشرح كل حاجه بالتفصيل. الدايناميك كرييتيف دي انا هنا بقول له بمعنى صح، بما ان احنا اتفقنا لو خدنا بالنا هنلاقي ان جوجل بدأ، يعني جوجل بادئها من زمان وميتا بادئها من زمان. الفكره في ايه؟ انت عندك ماتيريال كتير، مش عارف انهي ماتيريال فيهم الافضل، مش عارف انهي فيديو فيهم الافضل، انهي صورة فيهم الافضل. فحضرتك لما هتيجي تفتح الديناميك كرييتيف ده، هو هيقول لك ان انت تقدر تكريت لغاية 10 فيديوهات او صور. لما توصل لمرحلة الاد، المرحلة دي لما توصل هنا هتلاقيه فاتح لك ان هو اهو. خلينا نخش كده نبص عليها ونرجع تاني. فهنا بيقول لك سيلكت ايمجز وسيلكت فيديوز. خد بالك هو ما قالكش اد ايمج ولا اد فيديو، لا هو قال لك سيلكت ايمجز. فانا هنا بختار ايمجز اللي انا عايزها او بختار الفيديوز اللي انا عايزها معايا لغايه 10، او حتى اكريت فيديو. ده حصل عشان انا فتحت الدايناميك كرييتيف. طيب وهو بيبدا بعد كده يوبتمايز بقى انهي كرييتيف فيهم اللي ظبط معاك. خلاص، انهي كرييتيف اللي ظبط. فانت محتار مش عارف انهي واحد، لا اديله دايناميك كرييتيف ومعاك ماتيريال كتير، على شرط ان انت يكون معاك ماتيريال كتير، وسيبه هو يتست. خلاص. طيب نيجي هنا البادجت سكادول. البادجت سكادول انت عايز تحط هتدفع كام في اليوم او هتدفع كام لايف تايم. خلاص. طيب احنا طبيعي انا واحد من الناس بستخدمها في اليوم، ما استخدمهاش باللايف تايم. ليه؟ لما جربت باللايف تايم في اغلب الكامبينز او في اللي بيحصل، انا لو قلت له اصرف لي 10000 جنيه على 10 ايام مثلا على سبيل المثال، فبيجي يصرف سبت وحد مثلا يصرف لك 6000 جنيه. طب واثنين وثلاث واربع وخميس ها، يصرف لك بقيه ال 4000 جنيه. لا يا عم، طب وعلى ايه؟ انا عايز اجرب بقيه الاسبوع. فلا، لو هتمشي بالشكل ده لا يعني كفى الله المؤمنين شر القتال. خلينا نصرف فيهم بيوم. انا عايز يوم بيوم اتابع نتائجي، اشوف دنيتي. اصرف لي 1000 جنيه في اليوم مثلا. تمام. طيب في تريكايه كان واحد حبيبي قالها لي في الحته دي، والله اعلم بمدى صحتها. قال لك انا دايما لو هحط 1000 جنيه مثلا احطها 1001. تمام مثلا. طب ليه يا عم 1001؟ قال لك عشان ممكن اكون انا بطلع يعني اعلى في الاوكشن، في المزاد، اطلع اخد مزاد اعلى بالجنيه ده. الله اعلم بصحتها، بس انا مش خسران حاجه. ايه المشكله يا عم؟ حط 1001. تمام، مش الجنيه ده اللي هيزعلني. بس انا يعني مش شايفها ان فيها حاجه، حتى لو المعلومه غلط او المعلومه مش معمول بيها، والله هي مش ما تخسرش. تمام. الله يبارك له بقى اللي قالها لي. طيب نيجي هنا بيقول لي انت هتبدا امتى. طبعا انا هنا بحدد تاريخ بدايه، ما بحددش تاريخ نهايه. تيجي تسالني هو انت بتبدا حملتك امتى يا مصطفى؟ انا ببدا حملتي الساعه 12 بالليل بتوقيت البلد اللي انا رايح لها او بتوقيت الحساب الاعلاني. لان الفرق ما بيني مثلا، أنا دلوقتي نفترض ان انا شغال على السعوديه فالفرق ساعه، فمش فرق كتير. تمام. الامارات نفس الكلام. فانا بالنسبه لي دايما بحب ابدا الحمله في اليوم يعني عمري يعني اياك تبدا حمله بعد الساعه 6 7. هي الحمله في الساعه 6 7 يعني لو هي شغاله من الاول 6 7 على المغرب اقصد. فلو هي شغاله من الاول، احسن ريزلت هتشوفها الساعه 6 و7 و8 و9، احسن ريزلت. بس كونك تبدا حمله الساعه 6 7 8، في اغلب الحاجات بيحصل ايه؟ بيقوم جاي حارق لك البادجت كلها. يعني او حارق لك، او ما عرفش يصرف البادجت بشكل مظبوط، ما لحقش يصرفها. الدنيا مش بتظبط معاه في حوار البادجت. فدايما انا ببدا اليوم اللي بعديه. النهارده مثلا 25، يبقى انا هختار يوم 26 الساعه 12. حلو كده. ببدا الحمله من بدايه اليوم. ليه؟
انا كده كده عارف في السعوديه اصلا مثلا ان هي مريحه من الساعه 8 الصبح مثلا للساعه نفترض الساعه 11 12 على سبيل المثال، مريحه في الوقت ده. انا عارف ده من قبل ما ابدا الكامبين. انا ممكن احدد ده من قبل ما ابدا الكامبين، بس ده بناء على اكسبيرينس. بس احنا هنا بنتكلم اللي هو انا عايز يا عم اشوف الريزلت واحده واحده واشوف الامبريشن وهقعد اراجع الاوبتمايز. بص انا عايز الكامبين تمشي كل ساعه في اليوم، اشوفها بتصرف كام وبتجيب كام. نبقى نشوف حوار الوقت ده بعدين، نبقى نتصرف في حوار الوقت ده بعدين، لان ده هو عامل وكل عامل مهم. بس حاليا انا ببدا كامبين، انا لسه ما اعرفش البلد اللي انا رايحها دي او البلد اللي انا هعمل فيها اعلان دي وضعها ايه. طيب هنا هو منزل فيتشر جديده اسمها increase your budget during specific time period. يعني ايه الكلام ده؟ يعني زود البادجت بتاعتك مثلا خلال ايام معينه. يعني على سبيل المثال لو علمت عليها كده حاجه، يقول لي انت عايز تبدا يوم كام؟ هقول له مثلا هبدا يوم 7، يوم الجمعه مثلا. يوم الجمعه اهو يوم 29. انا عارف مثلا يوم الجمعه، مع ان يوم الجمعه مثلا في الامارات مش احسن حاجه. تمام، بس هنفترض انا اهو تمام. طيب عايز تبدا الساعه كام؟ الساعه 12 وتخلص الساعه كام؟ اخلص يوم 30 خلاص. عايز تعمل ايه بقى في الوقت ده؟ انت عايز تزود البادجت بفاليو معينه، يعني تزود مثلا بدل ال 1000 جنيه تزود عليهم 500 جنيه يبقوا 1500 جنيه. كده انا هزود البادجت بفاليو معينه. طب امال انت عايز حاجه تانيه؟ اه، لو هنا حددت، فانا حددت رقم 500 جنيه. طب دي increase daily budget by percentage، هقول له بنسبة في المية. والله زود لي يوم الجمعة البادجت بنسبة 75%. خلاص. واقدر احط اكتر من يوم، يعني مثلا ممكن اعمل كل يوم جمعة. تمام، انا عارف ان يوم الجمعة كويس، فانا ممكن اعمل مثلا كل يوم جمعة زود لي البادجت بقيمة 75%. تمام. طيب اهو من هنا اقدر اعمل اد انذر تايم بيريود، اقول له مثلا الجمعه اللي بعديها مفيش مشكله، واقول له انا عايز ازود البادجت بقد ايه. خلاص. طيب خلينا نعمل لها ريموف دلوقتي. طيب. خلاص كده احنا خلصنا النقطه بتاعه البادجت. نيجي هنا للاودينس كنترول. فهنا طبعا انا بختار البلد. تمام. عارفين ليه انا بدات بس بالاد سيت المانوال؟ عشان تبقى شايف يعني فكره انك تطلع السلم واحده واحده وتشوف هو المانوال فيه ايه قبل ما تطلع عمياني. هتريحك نفسيا. هتبقى بدل ما انت مش عارف هو ايه اللي حصل، بس يعني على الاقل لما تيجي تسوق العربيه المانوال دي هتبقى عارف تسوقها. لو لا قدر الله حصل اي حاجه في الادفانتج بلس واتشالت في يوم من الايام ما بقتش موجوده، تعرف تطلع مانوال. المانوال هي اللي موجوده، هي دي الاساس. تمام. طيب هنيجي هنا اللوكيشن مثلا. طبعا انا اختار سعوديه صح؟ طيب نيجي للغلطه اللي كل الناس هنا بتقع فيها. دلوقتي انا اختار سعودي ارابيا واخترت كانتري. انا كده هو مظلل لي هو على السعوديه كامله. شايف السعوديه كامله مظلل عليها. طب انت عارف السعوديه فيها قد ايه صحاري؟ فيها قد ايه جبال؟ فيها قد ايه مناطق فاضيه؟ فكونك انك تحدد سعوديه بالشكل ده، انت بترمي فلوس على الفاضي. لان هو اوريدي مثلا الناس دي بيوصل. يعني هتقول لي طب ما هو ما في صحاري وجبال وكلام من ده. انا بتكلم حتى على الاطراف بتاعت المدن بيبقى وصل لها انترنت ومعاهم داتا اكيد وكل الكلام ده وبيشوفوا اعلانات. بس خليني اقول لك حتى لو جالك اوردر من اطراف المدن دي، انهي شركه شحن اللي هتوصل؟ يعني مما لا شك فيه هيأثر على الدليفري ريت. فمن الطبيعي ان انا بعد مثلا ما برن كامبين، انا هفترض ان دي اول كامبين وانا ما اعرفش المدن اللي في السعوديه ولا اعرف حاجه، فمش هسيبها سعوديه. بس لازم يبقى انا معايا المدن اللي جوه السعوديه اللي بتحول. وطبعا اول حاجه هتيجي في بالك هي الرياض. الرياض، جده، مكه، القصيم، تبوك، الحاجات دي. واهمهم الرياض ومكه. مكه جوه منها جده. خلاص هما المدينتين دول اهم اتنين. طب في حاجات تانية ما في مثلا عندك حائل، في المنطقة الشمالية، في المنطقة الشمالية مش كتير. المنطقة الشرقية ممكن يكون فيها حاجة مثلا زي الخبر او جريدة او الحاجات دي. فهنا بنختار حاجة حاجة. يعني هنا بنختارها. يعني ما انصحكش ان انت تحط الدولة كاملة، او ممكن تقول له على الاقل انا عايز السيتيز. تمام. بس خلينا نقول ان انا هختارها مانوال. فمثلا هقول له انا عايز بريدة مثلا. هي عندهم حتة مثلا اسمها بريدة على سبيل المثال. هو جايبها لي اهي بريدة والسعودية العربية وسيتي اهو. خلاص. عايز الدمام مثلا دمام اهي سيتي. دمام ايسترن موجودة في المنطقة الشرقية اهي سيتي. طيب
انا كده واقدر اوسع يعني واصغر في عدد الكيلومترات دي، بس انا عامه بسيبها على الديفولت، الا لو انا يعني عارف كويس قوي المنطقه جغرافيا عامله ازاي، وعارف بقيه المنطقه رايحه فعلا لناس بتشتري ولا لا. يعني لو هزود اكتر من 40 كيلو او هقلل اقل من 40 كيلو اللي هو سايبها ديفولت. فانا اقصد ان انا هنا لو هطلع سعوديه، يا جماعه لو هتطلعوا سعوديه اختاروا مدن بعينها، ما تسيبهاش مفتوحه. هترمي فلوس على الارض في مناطق اصلا حتى لو جالك منها اوردرات مش هتوصل. تمام، ودي نقطة مهمة. طيب، هنا هو عنده حاجة اسمها مينيمم ايدج، وده يعني النقطة دي هو ضايفها جديد، اللي هو أقل ايدج أنا ممكن أطلع له بإعلان. تمام. ليه؟ عشان خاطر هو هنا القوانين بتاعت الأطفال، لو إعلانك في حاجة مش عارف إيه، ولو لو في إعلانك حاجة يعني للأدلت وكده. خلاص. هنا بختار اللانجوج. والله عايز تختارها اختارها، عايز تسيبها على وضعها، هو اوريدي هيعرضها لأغلب سكان الدولة. كان زمان كان في عنده اوبشن هنا فوق الخريطة، تمام، اللي هو بيقول لك انت عايز الناس اللي قاعده موجوده. بص، كان الاوبشن ده reach people living or recently in this location. يعني انت عايز توصل للناس اللي قاعده في المكان ده، او الناس او اللي كانت موجوده مؤخرا في المكان ده. ده كان فيه كذا اوبشن فوق منه. يعني كان فيه اوبشن اللي هو ايه، لا انا عايز الناس اللي عايشه بس living بس. وكان فيه اوبشن تاني اللي عايز الناس اللي recently بس، او traveling ما بين ده وده، او الناس اللي بتسافر. فهو لغاها دلوقتي وبقى سايبها لك كده. ليه؟ لان نوعا ما هو بدأ يعني يعرف ان الناس كلها بدأت تختار حتة ان البني ادم يبقى قاعد في البلد، يكون من اهل البلد. طالما انا بعلن في السعودية، الا لو انا شركة سياحة مثلا، يعني في بعض الاحيان انا محتاج ان انا اختار حاجة تانية، اختار حاجة تانية. فعموما هي خلاص بقى مثبتها، ان هو سايبها لك على الاثنين leaving or recently in this location. تمام. طيب، هنا لو انا عندي كاستم اودينس اكسكلود كاستم اودينس. لو انا عندي كاستم اودينس، يعني ايه كاستم اودينس؟ اعتقد برضو ان النقطه دي اتشرحت. كاستم اودينس يعني مثلا نفترض ان انا عايز الناس اللي اشترت المنتج ده اللي انا هعمل عليه اعلان لسه، تمام، ما يظهرلهاش الاعلان. فالمفروض ان انا ببقى مكريت لهم حاجه اسمها كاستم اودينس هنا. تمام، ممكن نبقى نخش فيها المره الجايه قبل ما نعمل اوبتمايزيشن الكاستم اودينس واللوكا لايك، لو الاساتذه اللي قبل مني ما شرحوهاش. تمام، ونعمله واحد كاستم اودينس كده على السريع، ونعمله لوكا لايك منه، يعني جمهور مشابه، ونعمله جمهور مخصص. كاستم اودينس يعني جمهور مخصص، واللوكا لايك اودينس ده جمهور مشابه للجمهور بتاعي. تمام. بس برضو النقطه دي انا ايه ما تشغلنيش، معلش يا جماعه، انا بشرح بالتفصيل لان احنا اتفقنا ان احنا هنتكلم عن ميتا بالتفصيل. فخليني اشرح لك كل حاجه موجوده قدامك في الداشبورد، تبقى عارف كل زرار بيعمل ايه. كل زرار قدامك لازم تبقى فاهم هو بيعمل ايه، ايه وظيفته. مش مجرد زرار. لو الزرار ده ما منوش فايده، زي ما بيقولوا بالبلدي كده، ما كانش الخواجه عمله، ما كانش هيبقى ليه لازمه. طيب، هنيجي هنا لحاجه اسمها ادفانتج اودينس. طيب، ايه الادفانتج اودينس؟ زي ما اتفقنا حوار الاي اي هو نوعا ما اللي هو ايه، سيبني انا اتعامل. هو بيحاول قدر الامكان يقفلها عليك، اللي هو سيبني مالكش دعوه انا هتعامل خلاص. بس انا بما انها مثلا كامبين دي انا مش عاملها ادفانتج من الاول، مش عاملها ادفانتج شوبينج، فيا عم لا، سيبني انا اللي اتعامل. هو الموضوع هنا اوبشنال، يعني الموضوع راجع لك انت عايز هو اللي يتعامل ولا انا ولا انت اللي تتعامل. طب ايه ايه الافضل؟ والله طالما انت طالع كامبين انت عايز انت اللي تتعامل فيها مانوال، فتعامل انت مانوال عشان لما تطلع كامبين ادفانتج سيبه هو يتعامل. تمام. طيب، فلما هقول له الاوبشنال هنا فهيرجعني للاودينس بتاعي العادي جدا اللي انا اقدر اكريت. طبعا اهو من هنا اقدر اكريت كاستم اودينس، هنبقى نتكلم فيها ان شاء الله المره اللي جايه. تمام، خليكم فاكرين هنتكلم في المره اللي جايه. طيب، نيجي هنا للايدج. انا هطلع على 5 في 1. مظبوط. طيب، ما اعتقدش ان في حد فوق ال 65 سنه اصلا هتقعد ال5 في 1 دي. ايه الاول؟ دي فرشه للشعر، تفرد الشعر، حاجه شبه الليس كده. خلاص. فما اعتقدش ان في حد فوق ال 65 سنه انترستد في الحته دي. فنوعا ما انا ما ينفعش اسيبها له برود للدرجات دي يعني برضه. عايز اسيبها له والله. انا يعني هتقولي طب ما انت في اوقات بتسيبها. اه، طب ما انا في اوقات فعلا بسيبها يعني. طالما سايبها زي جنرال، طالما الاد جروب ده جنرال، والله بسيبه فعلا حرفيا. بس انا هنا اللي هو ايه، بخف فعلا على نفسي بس شويه بادجت يعني، شويه بادجت كده يكون ايه، انا مش هستفاد بيه. فانا شايف ان انسب سن للموضوع ده
اعتقد لغايه 44 سنه، او لغايه 44 سنه. من 18 سنه ل 44 سنه، من 18 سنه ل 44 سنه عايزه تعمل شعرها، عايزه تبقى شكلها حلو، عايزه مش عارف ايه. بعد ال 44 سنه هي اتجوزت وخلفت وكرهت المشط على هي خلاص هي تعبانه من العيال. خلاص، فمن 18 ل 44 سنه نقول يعني ال 44 سنه ده اللي هو إيه كمان يعني، بتتدلع في المتاخر يعني. تمام. طيب. نيجي هنا نروح على الجندر. طيب طبيعي منتج زي ده ان انا اختار فيميل، صح؟ بس لو هتسالني، لا انا ما بختارش فيميل. التجارب اثبتت لنا ان المنتجات الفيميل بيشتريها ميلز ايا كان. حتى لو نفترض ان الاوردر بيتعمل باسم ميل واللي شارياه فيميل، لا، الريزلت والبريك داون والنتائج بتقول ان اللي اشتروا من اكونتات ميل. حاجات السكين كير وحاجات، يا عمي الحاجات دي بيشتروها في ميل، انا مصدقك قسما بالله مصدقك، وده اللوجيك. ولكن في بعض الاحيان الميل بلاقيه بيشتري وتكلفته ما تزعلنيش، ده بالعكس، ده انا اوقات بلاقي تكلفه اقل من تكلفه الفيميل. عايز يجيبها هديه لزوجته، عايز يجيبها هديه مش عارف ايه، عايز يجامل بيها حد. ما تفهمش الكونسبت، ولكن انا نصيحتي سيبها ميل وفيميل. ولو الميل لقيت البادجت بتاعته بيصرف على الفاضي وقفه. بس صدقني في اغلب المنتجات الفيميلز او المنتجات الحريمي هتلاقي الميلز بتشتري، وتمنها مش هيزعلك، وسعر البتاع مش هيزعلك. فانا هنا الجندر هسيبها على اول. طيب حاجه في الديتيل التارجتنج هنا. النقطه دي هنا بما انها كامبين او بما انها اد جروب جنرال، فانا مش هحط فيها حاجه، احنا اتفقنا. بس دي نقطه مهمه نتكلم فيها، هي بتتكون من ايه اصلا؟ يعني ايه اللي المفروض احطه في التارجتنج؟ التارجتنج متقسم عندي لثلاث حاجات. ديموجرافيكس لو قرينا كده بيقول لي اد ديموجرافيكس، interests or behaviors. طيب ايه هي الديموجرافيكس، وايه هي البيهيفير، وايه هي الانترست؟ وهل ينفع اختار الثلاثه مع بعض؟ خلينا نتناقش في النقطه دي شويه، ممكن ايه استحملوني. ديموجرافيكس دي خليني ابسط لك بس واديك امثله شويه. ديموجرافيكس دي حد كده متجوز ولا عازب، مطلق ولا سنجل، دي الحاله الاجتماعيه نوعا ما. خلاص. البيهيفير، البيهيفير ده مثلا زي الانجيجد شوبر. يعني ايه انجيجد شوبر؟ يعني دايما بيتفاعل ويشتري. البيهيفير دي زي مثلا موبايل يوزر او كروم يوزر او اي او اس يوزر، دي بيهيفير اللي هو حد بيستخدم سيستم معين او بيستخدم براوزر معين، او او بيشتري كتير او بيستخدم الفيزا بشكل كبير. فدي دي البيهيفيرز اللي هي السلوك بتاع البني ادم يعني بمعنى صح. طيب الانترستس هي اهتماماته، هي التارجتنج، هي أو يعني الحاجات اللي مهتم بيها. بس لازم نبقى فاهمين في النقطة دي، هو انا الانترست بتاعي بيتحسب ازاي عند الفيسبوك؟ يعني يعرف منين ان انا انترست في حاجة؟ انا واحد من الناس انترست في الفيشنج مثلا، في الصيد على سبيل المثال. فمن الطبيعي انا كمصطفى مثلا هتلاقيني بدخل على جروبات صيد، بعلق على حاجات ليها علاقة بالصيد، بعمل لايك، بشير. فهو هنا بيبدأ ياخد ان انا في الفترة دي انترستد بالصيد او بالفيشنج. خلاص، انا هو بيعرف انترست من اللايك اللي انا عملته للصفحه اللي ليها علاقه بالصيد، من الشير، من الكومنت، من الحاجات اللي دايما بخش اتفرج عليها، الصور اللي بتوقفني. هو بيدرس الحاجه دي، هو بيدرسها. وهو عارف كويس قوي ان من فتره للتانيه انت اهتماماتك بتتغير. فحته دايما كنت بسال سؤال دايما في انترفيو لاي حد، هو من وجهه نظرك ايه اهم في اعلانات السوشيال ميديا؟ مش ميتا بس، لا، ايه اهم في اعلانات السوشيال ميديا؟ هل هو الكرييتيف ولا التارجتنج؟ فالسؤال ده انا بحاول افهم اللي قدام مني هو فاهم اصلا انا بقول ايه ولا لا، ولا هيفتي ولا ايه. يعني خليني اقول لك ان 90% من الناس بتفتي يعني. ومحدش بيقول ان الراي اللي انا بقوله ده قرآن منزل، ولكن هي بالمنطق كده. بالمنطق كده، سواء تيك توك، سواء ميتا، سواء سناب شات. انت راجل قاعد كيوزر، قيس على نفسك. مصطفى اهو قاعد بيفر فيديوهات على تيك توك على سبيل المثال. هل هو انترستد اصلا في الحاجه اللي انت بتبيعها؟ وارد، مش اكيد. بس مش لو مصطفى انترستد ففي في 1000 شافوا اعلانك مش انترستد. فحته التارجتنج انت ظبطت مع مصطفى بس ما ظبطتش مع 500 تانيين مثلا على سبيل المثال، مش مهتمين. بس لما هتيجي مثلا تطلع له بكرييتيف معين تحسسه ان هو عنده مشكله اصلا، يعني ان في مشكله، انه تحسسه بالبين بتاعها وان انت بتحلها،
هو ده اللي ممكن يقنعه، لان هو اصلا مش مهتم. هو قاعد لا بيه ولا عليه، هو بيتفرج على فيديوهات ويضحك ويشوف مش عارف فيديو مسلسل ايه وفيديو ايه وبتاع، فمش في باله اصلا الاعلان. فلازم انت يعني بمعنى صح تاكل اللقطه في عينه، اللي هو هوب، لا انت الفيديو بتاعك مميز، انت الفيديو بتاعك مختلف، يبقى مختلف. يعني الموضوع ملوش علاقه بالتارجتنج. بلاش مثال الصيد، عشان مثال الصيد نوعا ما اللي هو ايه، حاجه يعني بيرسوناليز شويه. خلينا نقول الكوتشي. ما فيش حد ما بيلبسش كوتشي يا جماعه. ما في يعني، انا مش هحط في التارجتنج هو، يعني هو مش غلط ان انا احط اديداس ونايكي، لا طبعا صح وبعمل ده، يعني ما حدش بيقول حاجه ده. بس يعني ما فيش مخلوق خلقه ربنا ما بيلبسش حاجه في رجله. لو ما اشتراش كوتشي هيشتري جزمه، ما بيلبسش جزم هيلبس شبشب. يعني فهنا في حاجات جنرال انترست. ايوه يعني ما تهزرش، ما تجيش تقول لي مثلا اللي هو انا هجيب الناس انترستس في الشوز، على عيني وعلى راسي، معناها ان هو بيخش يبص يعمل لايكات لصفحات بتبيع شوزات، لبراند بيبيع شوزات بيعمل لايكات. بس الناس كلها بتلبس شوز. فهنا انا لو سبتها له برود اصلا، يعني هو كالجوريزم هيتعامل. يعني انا عايز اوصل معاك في الاخر ان حته التارجتنج ما عادتش بالاهميه الموجوده بيها اللي كانت موجوده بيها زمان، وخصوصا بعد ظهور الاي اي، وخصوصا ان كل حد على الفيسبوك هو عارف هو بيعمل ايه. فالتارجتنج اخر حاجه تهمك، بس مهمه يعني برضو عشان الناس ما تفهمش الكلام غلط. بس التارجتنج مهمه، بس الاهم دايما هو الفيجوال. الاهم هو الفيجوال في انك انت ايه، تعرف تجيب يعني العميل سكه، تقنعه ان هو عنده مشكله وانت بتقدم له حل ليها، انت مش بتبيع له منتج. يعني دايما لازم تبقى عارف ان انت مش بتبيع منتج، انت بتبيع حل. تمام. فدي حته التارجتنج، وبما اننا قلنا ان الكامبين دي جنرال، هسيبها فاضيه. طيب اخر نقطه هتكلم فيها في التارجتنج دي، انا اقدر هنا اضيف اكتر من حاجه مع بعض. بس خليني اقول لك حاجه، لو انا قلت له مثلا هفترض ان انا هضيف، هنفترض ان انا هضيف هنا انترست مثلا، هقول له انا عايز انجيج تشوبر، او ماشي انجيج تشوبرز مثلا. خلاص. وعايز الناس المهتميه بالبيوتي مثلا، على سبيل المثال احنا طلع 5 في 1. واتاكد بس ان البيوتي جنب منها انترست. تمام، البيوتي ده سوشيال كونسبت جنب منه انترست، لان هنا في بيوتي ثيرابيست، ده جوب تايتل، ده وظيفه، ده مسمى وظيفي. فلا انا عايز الانترست اللي اسمه بيوتي. طيب انا هنا قلت له ايه؟ انا هنا قلت له انا عايز يا اما حد يكون البيهيفيور بتاعه، خد بالك بقول ايه، يا اما يعني، او ان هو يكون بيتفاعل وبيطلب اوردرات شراء، خلاص، او بيعمل عمليات شراء، او مش واجب حد مهتم بالبيوتي. فاهم؟ انا هنا بقول له ايه، او يعني ده او ده، مش ده وده، عشان الناس تبقى فاهمه. بس انا هنا بقول له او اور. خلاص. طب انا عايز اقول له مثلا في نفس الوقت، لو انا عايز اقول له بقى عايز حاجه محدده، define further مثلا ان هو يكون مهتم مثلا بالهير ستايلينج مثلا. انا هنا او هير ستايل. حلو، انا هنا قلت له ايه، او انا هنا عملت ايه لما دوست على define further دي، او نارو بمعنى صح. انا هنا ريقت له النطاق شويه. خلاص، اللي هو ازاي، اللي هو انا قلت له انا عايز ناس تكون مهتمه بالبيوتي، بس في نفس الوقت تكون مهتمه بالهير كير او بالهير ستايل، او ناس تكون مهتمه او تكون بتعمل عمليات شراء، وفي نفس الوقت تكون مهتمه بالهير ستايل. تمام، هنا هتلاقيه حتى كاتب and must also match، يعني ويجب ايضا ان يكون او يكون مناسب للفئه دي، او يكون مهتم بالفئه دي. اوكي. فخد بالك ان اللي فوق ده لو سبتها فاضيه كده، او يعني كتبت اكتر من انترست هنا، بيبقى او. طب هل وتحت انا هنا بحدد الموضوع اكتر. طيب خليني اقول لك حاجه، هو انهي صح، ان انا احط سنجل انترست واحد، تمام، يعني اقفل ده كده، اوكي، وهشيل دي كده مثلا. انا هنا احط سنجل انترست واحد، ولا احط اكتر من انترست؟ والله يا باشا دي مدرسه ودي مدرسه، والاتنين صح. يعني دي حاجات اطلع بيها كده وجرب.
واطلع بثلاثة أربعة انترست وجرب. بس نصيحة لوجه الله، ما تزودش آخرك من 7 ل 10 انترست في الحاجة دي، سواء انترست ديموجرافيكس. يعني برضو ما ينصحش بفكرة إن أنت تحط إيه يعني ديموجرافيكس على بيهيفيور على انترست على خلطة بيطة بالصلصة. يعني الموضوع مش بيمشي بالشكل ده. يعني لو هتحط انترست خلاص يبقى هي انترست، هتحط بيهيفيور يبقى هي بيهيفيور. ينفع تحط انترست وبيهيفيور؟ اه ينفع. تمام. ينفع تحط ديموجرافيكس وبيهيفيور؟ اه ينفع. بس كله على قلب بعضه يعني مش هتديك افضل نتائج مع الالجوريزم يعني، على حسب التجربه. فاهم؟ فنصيحه، لا عايز تطلع بسنجل انترست واحد، يعني مثلا انت عايز انترست واحد اسمه هير ستايل، حلو خلاص يبقى حط له هير ستايل. وعايز تجرب في جروب تانية تحط كذا انترست تانيين، جرب في جروب تانية تحط كذا انترست تانيين. وخد بالك من حاجه دايما بقولها، انت دايما مش انت ما ترميش البيت في سله واحده. يعني يا باب كل اللي انت بتفكر فيه صح، كل الاستراتيجيات اللي انت بتفكر فيها صح، واتمنى منك انك تسجل كل حاجه عملتها. وانا واحد من الناس لغايه النهارده بالورقه والقلم. يعني انا طلعت على جروب مثلا في سنجل انترست، هبقى كاتب على الاد جروب ان هو سنجل انترست. طلعت على اد جروب فيه اكتر من انترست، هبقى كاتب الانترست دي موجوده في يعني ايه الانترست اللي جوه. طلعت على اد جروب فاضي، هحط اد جروب فاضي. طلعت على اد جروب فيه نارو او في ديفاين فورزر، انا محدد اكتر وعامل مثلا حاجه كده اللي هي نارو على الضيق خالص، عمال اضيق له في الجمهور، هبقى كاتب الكلام ده. هل في حاجه من دول غلط؟ لا مفيش حاجه من دول غلط. انت ليك في الاخر ريزلت. وزي ما بقول لك احنا شغلتنا يعني، او الشغلانه بتاعت الدروب شيبنج دي هيت اند ران. فلو مش هتعرف يعني لو هتجرب حاجه واحده وتقول الحمله فشلت، فمعلش مع احترامي انت المشكله عندك. نفس الحمله دي فلان اخدها واشتغلت، حلو. ليه؟ هو عطل نفسه اكتر من فرصه انه يطلع باكتر من اد جروب. مش فرصه ولا اتنين ولا تلاته، لا ده هو الراجل جرب مره كده ومره كده ومره كده، وصرف البادجت بعنايه، وما صرفش البادجت تكه واحده. لا هو عرف يقسم الدنيا واحده واحده. تمام. فنصيحتي ليك لو انت بتطلع كامبين، تطلع على الاقل باتنين اد جروب، لكن انا ما بريكومندش اتنين. تلاته ماشي، اربعه ماشي، حلوه. يعني من اتنين لاربعه. هل ينفع اطلع اكتر من كده؟ والمصحف ينفع. والله العظيم ثلاثه ينفع. انا في اوقات في الاول كنت بطلع ب 16 اد جروب، يمكن اكتر كمان من 16، بوصل لارقام غريبه. تمام. اد جروب في الاول، في ايام كانت البريك داون فيها مش شغاله. البريك داون ما كانش، فاضطريت ان انا مثلا اعمل كذا حاجه عشان اعرف اطلع بالوينر اد جروب انهي واحد فيهم. تمام. فمفيش حاجه في الاعلانات عموما اسمها قاعده. خلاص. مفيش. الموضوع كله راجع لانت انت بتفكر ازاي. انت بتفكر ازاي دي قادره تخليك تكسب او تخسر مزايد. تمام. طيب. لتينا في الحته دي كتير واتكلمنا فيها كتير لان الحته دي تستاهل صراحه. طيب. هنيجي بقى لنقطه مهمه. وصلنا لغايه فين؟ البليسمنت. احنا كده خلصنا الاودينس، وده انا جبته لك على البحري كده، على المانوال بمعنى اصح. طيب. الاودينس، البليسمنت. البليسمنت هي الاماكن اللي بيظهر فيها اعلانك. يعني ايه الاماكن اللي بيظهر فيها اعلانك؟ خليني اقفل ده. الاماكن اللي بيظهر فيها اعلانك جوه الفيسبوك. الفيسبوك عنده يعني منصه بلاتفورم او بلاتفورم يعني بمعنى اصح. عنده برضه. طيب. عنده اربع اماكن او اربعه بلاتفورم متحكمين في عنده اربع اماكن متحكمين في البلاتفورم بتاعته، او هو يتحكم فيهم يعني. الماسنجر، واودينس نتورك، والانستجرام، والفيسبوك نفسه. طيب خلينا نشوف الكلام ده عشان ما نبقاش بنشرح من غير ما نشوفه. لما بتيجي تعمل ايديت هنا، فانت هو بيقول لك سيبني اختار الاماكن، وبيقول لك ان ده ريكومندد. والله بما اني بالاول برضه سايبه، فعادي عايز تسيبه سيبه. بس خليني اوفر عليك شويه حاجات. لما هتختار مانوال، هو الاول بيسالك الاعلان بتاعك عايزه يظهر على اول ديفايسز، يعني موبايل وديسكتوب، ولا موبايل بس ولا ديسكتوب بس. طبعا احنا اغلب الترافيك او 99% من الترافيك بيجي منين؟ من الموبايل. فلو انت عايز تشيل الديسكتوب شيلها. خلاص. ما حدش بيخش من على الديسكتوب، هو كلها دلوقتي ماسكه موبايل. عايز تسيبها سيبها، يعني هي مش هتخسرك كتير لانه اصلا مش هيدي لها ريتش اساسا. يعني هو ممكن يدي لها 100 ريتش 200 ريتش على حسب البادجت بتاعتك، بس مش هيدي لها حاجه.
طيب نيجي للبلاتفورمز اللي هو بيتحكم فيها. احنا قلنا فيسبوك، انستجرام، ماسنجر، اودينس نتورك. يمكن الثلاثه الاولانيين باينين. الاودينس نتورك هي عباره عن ايه؟ هي عباره عن ابس او ابلكيشن او سايتس او ايا كان مسمى البارتنر اللي بيتعرض عنده اعلانات الفيسبوك. وفي الاغلب بتبقى ابلكيشن جيمز، ابلكيشن مش عارف ايه بيطلع عليها اعلانات. فانا ما بنصحش بالاودينس نتورك، ولكن اوقات بتجيب كونفرجن. يعني مش معناها انها وحشه، خد بالك، مش معناها انها وحشه. وبما ان الكامبين دي على وضعها وانا لسه على الله حكايتي، والله لا سيبها. فاهم يعني؟ سيبها. مش في الاول انا ما اعرفش. انا بكلمك بناء على اكسبيرينس. الاودينس نتورك لا، مش الطف حاجه. لازم يتظبط لها كرييتيف بمقاسات معينه كده عشان تظبط معاك. بس بتجيب ريزلت، بتجيب ريزلت طبعا. في اوقات بتجيب ريزلت باسعار حلوه. بس في الاغلب لا، بتجيب الريزلت باسعار مش لطيفه. طيب خد بالك من حاجه تانيه. احنا دلوقتي اغلب الفيديوز اللي بنلاقيها بتبقى طوليه. يعني فيديو 1080 في 1920، مش 1080 في 1080. ليه؟ عشان بتبقى مناسبه للستوريز والريلز. المكانين دول او التو بليسمنت دول من ساعه ما طلعوا جامدين، وبالاخص الريلز. طيب النيوز فيد احسن مكان او الطف مكان تجيب منه كونفرجن على وجه الارض. يعني النيوز فيد اللي موجود في الفيسبوك مثلا وانستجرام ده افضل مكان بتجيب منه كونفرجن، لان ده اصلا الهوم بيج بتاعت اي يوزر. فمش هنكذب على بعض، هو ده الالطف. طب مياليه مين؟ الريلز والستوريز. طيب ادي اهو، ادي مقاسات الريلز والستوريز الموجوده. خلاص هم كلهم نفس المقاس. الفكره هو هنا بيوريك كل اعلان شكله هيبقى عامل ازاي. طيب في اماكن معينه بحد يعني معروف، مثلا الرايت كولم على سبيل المثال. الرايت كولم ده موجود على الديسكتوب. الناس اللي بتبقى فاتحه فيسبوك من على الديسكتوب، فبيبقى موجود كده عمود على ايدك اليمين في اعلان او اتنين بيظهروا من فوق. خلاص. ما بيجيبش ريزلت. ليه؟ برضو فكره معينه عشان تقدر تلفت بيها انتباه الراجل اللي بيتفرج على الاعلان اللي في الرايت كولم. خلاص. فما بيظبطش هو نفسه. بص بقى شايلون. فنيجي هنا مثلا الماركت بليس. الماركت بليس حتى لو جابت ريزلت بتبقى ريزلت، يعني انا اسف في اللفظ، عيانه. حرفيا عيانه. يعني مش هيستلم. ليه؟ لان اللي داخل ماركت بليس هو داخل يدور اصلا على مش عارف. يعني احنا بنشوف حاجات غريبه على الماركت بليس. فان هو يخش يشتري مثلا سلعه، نفترض ان هي هاي تيكت، لا هيبقى صعب انه يستلم، يعني خلينا صراحه. فمش هتلاقيه اصلا بيكونفرت معاك في الهاي تيكت. تمام. ولا في اللو تيكت. حتى لو في اللو تيكت هيستلم مش هيستلم. فاهم؟ فالماركت بليس ما انصحكش ان انت تطلع اعلانك فيه. الحاجات دي مناسبه لحاجات معينه. يعني فاهم؟ مناسبه لحاجات معينه، حاجات رخيصه سعرها رخيص. يعني انت اخر مره دخلت فيها على الماركت بليس كانت امتى؟ في ناس يعني ليها يعني مصلحه في انها تدخل على الماركت بليس. فاهم؟ انما انا بتكلم عن نفسي، واعتقد اغلب الناس لا، ما مش عايز اخش الماركت بليس اصلا. يعني ما بدخلهوش اساسا، ما بشوفهوش. فاهم؟ فلا انا ما انصحكش ان انت تحط اعلانك في الماركت بليس. في الفيديو فيد والله اوقات بيجيب اوقات لا. ولكن هي كحاجه ماشي. يعني انا عن نفسي لا اشيلها مثلا في الاول يعني. في الاكسبلور نفس الكلام. طيب ماشي. انا هستأذنكم. احنا بقالنا قد ايه؟ والله ما عارف. اوكي طيب. ماشي خلينا نكمل. حلو حلو. ماشي ماشي. المهم الانستجرام اكسبلور برضه ما انصحكش انك انت تطلع اعلانك فيه. تمام. طيب. ايه تاني عندنا؟ الفيسبوك ان فيديو ستريم ماشي، شيلها مش عايزينها دلوقتي. الحاجات دي على فكره بتجيب مش ما بتجيبش. يعني مثلا في اغلب الحاجات السيرش لا. السيرش عن نفسي انا بتكلم، خد بالك انا بتكلم على الاكسبيرينس بتاعتي انا. فوالله لو الاكسبيرينس بتاعتك انت عكس كده فلا. بس انا واحد من الناس لا يعني. البليسمنت دي انا بحط فيها فلوس على الفاضي. تمام. طيب هنا هخش او هتفتح لي نقطه مهمه. ايه هي؟ ان انا الاعلان بتاعي والله لو هو طولي فيفضل انه يطلع في الريلز والستوريز. لو هو مربع يطلع في النيوز فيد. هتقول لي هو بيعالج النقطه دي دلوقتي. يعني هو بقى لو الفيديو طولي وهيطلعه في النيوز فيد، هو بيخلي الجوانب بتاعته سودة وبتاع مش عارف ايه. بس انا صدقني بكلمك عن تجربه. لو الفيديو اللي معاك طولي طلعه ريلز وستوريز. لو الفيديو اللي معاك مربع طلعه نيوز فيد. تمام. اعمل كوستمايزيشن لده واعمل كوستمايزيشن لده وظبط حالك. يعني ممكن تخليه انت من جوه في الكرييتيف، ممكن تظبط مقاس النيوز فيد حاجه ومقاس الريلز حاجه. ده الطف لليوزر اكسبيرينس.
وده الطف في الكونفرجن. تمام. فالتركية اللي هنا، الريلز طلعوا مقاس الريلز، والستوريز طلعوا مقاس الستوريز، والنيوز فيد طلعوا مربع. تمام. فوقك من يعني لو مستطيل على عشان الفيسبوك، فهو المربع هيمشي في الناحيتين، يعني مش هنقعد نعمل ثلاث مقاسات. احنا هنشتغلوا بمقاسين، 1080 في 1080 و1920 في 1080، شكرا لنفس الفيديو. حاول يعني ما تبوظش الفيديو لما تيجي تعمل له السبيكت راشيو دي. حاول ما تبوظهوش قدر الامكان، يعني لو في اي واحد فيديو اديتور يظبطها لك. تمام. طيب، هنيجي هنا لمور. نطلع دي كده دلوقتي. مور هنا بيقول لي انت عايز مثلا على سبيل المثال، انا لو بعمل هنا الاعلان ده خارج عن، او يعني الحاجه دي خارجه عن سياق الدروب شيبنج. نفترض ان انا بعمل اعلان لفيديو، قصدي لحاجه محتاجه داونلود. بعمل اعلان لابلكيشن، الابلكيشن ده مثلا لعبه جيجا او نص جيجا على سبيل المثال. فمن الطبيعي ان انا اعمل اديت هنا، واقول له لا يا معلم، انا عايز اقول موبايل ديفايسز، كل حاجه زي ما انت، بس انا عايزه قول لي وين واي فاي كونكتد او كونكتد تو واي فاي. ما هو نص جيجا مين هينزلها من على الداتا؟ اوكي. فيعني مش منطقي ان انا ابقى سايب الداتا، هبقى بصرف اعلانات على الداتا على الفاضي. انما انا هنا لو هو قاعد واي فاي، احتمال يعمل داونلود. تمام. طب النقطه دي تهمنا ولا لا از دروب شيبر؟ لا، ما تهمناش، مش فارقه كتير. هي النقطه دي نستخدمها بس لو هنستخدم حاجه تعمل داونلود. خلاص. لو انا مثلا هنا امتى استخدم اندرويد بس او اي او اس بس؟ لو انا معايا ابلكيشن ما بيشتغلش غير على اي او اس، انا بعمل بروموت او بسوق ابلكيشن ما بيشتغلش غير على اي او اس. تمام. ما بيشتغلش غير على اندرويد. خلاص، انا مضطر انا هنا ان انا اقول له لا، انا مش عايز، يعني اعمل ايه انا بالاندرويد وهو اصلا الابلكيشن ما بيشتغلش غير على اي او اس؟ صح، مش هيظبط معايا. فلا، هدفع فلوس على الفاضي. فلا يا باشا، انا عايز اي او اس بس. خلاص. طيب، هنيجي هنا البراند سيفتي والسويتابيلتي. النقطه دي يعني مش مهمه بالقدر الكافي قوي، بس هي مهمه امتى؟ لو انا براند وخايف ان اعلاني يظهر في حته مش تمام، او عند حد مش تمام، او عند حاجه ادلت من الاخر. خلاص. ففي انفنتوري فلتر وفي بلوك ليست اقدر احط فيها ان انا اعلاني ما يظهرش عند الناس دي بالذات، او عند الصفحه دي بالذات. اقدر اعمل ده. مش حابب ادخل في تفاصيلها دلوقتي، احنا ممكن ندخل في تفاصيلها بس يعني عشان الوقت، عشان احنا طولنا. بس هي النقطة دي بتخليك تتحكم اعلانك يظهر فين وما يظهرش فين نوعا ما قدر المستطاع. مش كل حاجة، بس على الأقل أنت تقدر تمنع ناس معينة أو صفحات بعينها إن إعلانك يظهر عليها. تمام. أو حد مثلا معين إن إعلانك يظهر عليه. دي ليها علاقة شوية بالبراند. أما إحنا على الله حكايتنا خلينا صراحة. فإحنا مش براند، فإحنا زي ما قلنا إحنا بنلعبها لعبة دروب شيبينج على حاجات ترند. طبعا دي خدت معانا شرح كتير، اللي هي ايه فكره الاد جروب. اصلا كل حاجه فيه تقريبا الحمد لله اتشرحت بالملي يعني. تمام. ليه؟ لان هي دي الحاجه اللي انت نوعا ما بتظبطها على دماغك وعلى فكرك، وعلى انت قسمت الباير بيرسونا بتاعك عامل ازاي، وعلى الليله دي كلها. طبعا انا ما اتكلمتش برضو في حته الباير بيرسونا، ان احنا هنا زي ما قلنا ان السيشن دي ليها علاقه بميتا اكتر من اي حاجه. فانا على اعتبار ان انت عارف يعني ايه باير بيرسونا، او عارف يعني ايه افاتار، ومقسم الاودينس بتاعتك وظابط حالك. انا بتكلم هنا فيما يخص ميتا كبلاتفورم اقدر اعمل اعلان عليه. تمام. طيب، واهم نقطه برضو احنا هنا لازم نبقى واخدين بالنا منها، هو الريتش بتاعي قصاد الرقم اللي انا هدفعه قد ايه. فهو هنا بيقول لي من هتوصل من 11,000 ل 33,000 بني ادم، بسبب ان انت عايز تدفع كام؟ احنا حاطين كام؟ 1000 جنيه، صح؟ 1000 جنيه. فهو بيقول لي انت اخرك هتوصل ل 33,000 بني ادم، وهتجيب تقريبا من 14 ل 40 كونفرجن. طيب، هل الارقام اللي هو بيقولها دي، وهنا الاستيميتد اودينس مليون و100 لمليون و300، هل الارقام اللي هو بيقولها دي يعني ملزم بيها؟ لا، هو مسميها استيميتد كده، حاجه شبه اكسبكتد، متوقع، ولكن انا مش ملزم بيها، بس احتمال توصل للارقام دي. تمام. فده بيديك مؤشر بس انت رايح فين، انت صح ولا غلط. فوالله انا 1000 جنيه قصاد 14 كونفرجن على الاقل، انا مثلا هبص يعني على اقل تقدير هو بيتكلم في 14، نقول يا سيدي 10. يعني كونفرجن ب 100 جنيه، 100 جنيه دلوقتي اللي هم يعملوا تقريبا. هو طبعا هو لسه ما شافش كرييتيف، خد بالك. هو لسه ما شافش كرييتيف، فبيديك ارقام بس توقعيه. فانا مش هحسب ال 40 دي، مش كاني مش شايفها، وال 14 دي هنزل عنها كمان اقول 10. فال 1000 جنيه لو جبت بيها 10 تحويلات، يعني الكونفرجن ب 100 جنيه، 100 جنيه تقريبا على 15، يعني تقريبا حوالي
8 ريال الكونفرجن تقريبا، يعني رينج ال 8 ريال الكونفرجن. انا اتمنى يا عم، انا مش عايز ال 10، انا عايز اقل من 10 كمان، انا مش من ال 1000 جنيه انا عايز اقل من 10. خلاص. خلصنا كده مرحله الاد جروب. وده الاد جروب اللي ايه، زي ما اتفقنا على الله حكايته ده فاضي. هدوس على نيكست. اروح هنا على ان بقى اطلع الكارير دي، بقى هي دي مربط الفرس. بغض النظر عن اللي اتقال كله والرغي اللي حصل من شويه ده في الاد جروب. هخلص الكرييتيف ونبدا ناخد اسئله واحده واحده كده، عشان نبقى فصلنا ونشوف معانا وقت تاني نعمل ايه. تمام. طيب. هنا دي مربط، يعني دي اهم نقطه انت ممكن تهتم بيها في حياتك عشان اعلانك ينجح. الصفحه دي، الحاجه اللي انت هتحطها فيها. تمام. الحاجه اللي انت هتحطها فيها هي دي الحاجة المهمة جدا، يعني أو الحاجة اللي عليها 99% من أو 90% من شغل إعلانك أو من نجاح حملتك. هي هنا اللي أنت عملته في الاد جروب يا باشا، بص عكه ليس، يعني اعمل مليون اد جروب بكل اللي أنت عايزه. بس زي ما اتفقنا، اللي قاعد على السوشيال ميديا هو اللي هيشده كرييتيف، على عكس الراجل اللي داخل لك في إعلانات جوجل مثلا. انت لو طالع اعلانات جوجل، لا يا باشا، هو الكريتيف مهم وكل حاجه، بس التارجتنج اهم، الكي وورد بتاعتك اهم، الماني كي وورد اللي انت بتلعب عليها اهم. تمام. من الاعلانات الموجوده في السوشيال ميديا. طيب. نيجي هنا بقى لحته الكريتيف دي ونبرز اهم حاجه اهتم بيها في الكريتيف دي. انا عندي الكريتيف نوعين: صور وفيديوهات، صح؟ طيب. صور، انا محتاج صوره تشد العميل. وفيديوهات، انا محتاج فيديو يشد العميل، بس اهم نقطة في الفيديو هو الانترو بتاعه او الصبنل بتاعه. الصبنل اللي هو الغلاف بتاع الفيديو. طب انت بتطلع الاعلان من غير صبنل، يعني مش بتكلم عليا، انا بتكلم عليكم انتوا. اغلب 99% من الناس اللي بتتفرج على يعني خلينا نقول 90% او 80% من الناس اللي بتتفرج على اللايف ده بيطلعوا الاعلان من غير صبنل، وما بيهتموش اصلا بالصبنل، وما يعرفوش اصلا الصبنل، يعني مع احترامي طبعا لاي حد طبعا يعرف الكلام ده. بس الصبنل ده، يعني لو اقول لك ان هو عليه عامل كبير جدا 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 في نجاح اعلانك، فمش يعني هنقسمه ما بينه وما بين حاجات تانية. فالصمنيل ده حاجة مهمة قوي، اللي هو الكفر بتاع الفيديو. طيب. قبل ما ندخل في الحتة دي خليني اتكلم شوية برضو، اقول لك ايه. انت لما بتروح تجيب موبايل، على سبيل المثال، لو فرضا انا دايما بضرب المثال ده حتى في السيشن اللي بعملها، او دايما هو المثال ده بضربه. لو فرضا انت عايز تشتري موبايل لبنتك عندها مثلا 10 سنين، فانت دخلت على محل قلت له ايه؟ قلت له لو سمحت انا عايز تليفون لبنتي. فلما دخلت البياع قال لك الاتي، قال لك انا عندي تليفون راماته قد كده وشاشته قد كده وتاتش وفي بروسيسور قد كده، وكل الكلام ده التكنيكال ده عظيم. في حين ان انت دورت في محل تاني، فالبايع قال لك الاتي، قال لك يا باشا هي بنتك عندها كام سنة؟ قلت له 10 سنين. باشا بنتك بتحب تتفرج على اليوتيوب ولا الجيمز اكتر؟ يوتيوب. طيب بما انها بتحب اليوتيوب مش بتحب الجيمز، مالهاش في الجيمز، يعني يبقى احنا مش محتاجين موبايل امكانياته عاليه. انت محتاج حاجه شاشتها كبيره، والمش عارف ايه بتاعها يبقى كويس، والشاشه بتاعته يكون عامله ازاي. مين باع لك؟ اللي باع لك الاولاني باع لك حاجه اسمها فيتشر. يعني ايه فيتشر؟ باع لك مميزات. اما التاني هو باع لك حاجه اسمها بينيفيت. يعني ايه بينيفيت؟ يعني فوائد. يعني ده الحاجه اللي انت بتشتري عشانها، يعني ده الحل اللي انت محتاجه. انت عندك مشكلة ان انت محتاج موبايل عشان بنتك بتضيع وقت او بتعمل ايا كان، ولكن في الحقيقة الحل اللي انا هديهولك هيكون مناسب للمشكلة اللي عندك. عكس الاولاني لما جاي يبيع لك، هو باع لك فيتشر. طب يعني استفدت ايه لما هو قال لي فيتشر؟ انا ما استفدتش حاجة. انا بالنسبة لي يا باشا بقول لك انا عايز جهاز ينفع للبنت تقضي بيه نفسها، تتفرج على اليوتيوب. بالنسبة لي الموضوع خلص. ليه تدخلني في سكة رامات وبروسيسور والليلة دي وانت لسه ما وريتنيش حاجة؟ انا ما فهمتش حاجه اصلا منك. فدي الفكره من ورا الكرييتيف او الفيجوال اللي انا بطلع بيه. دي نقطه مايند سيت برضو.
لازم تبقى انت فاهمها وتحط نفسك مكان اليوزر، انت محتاج ايه وعايز تعمل وعايز تبيعه ازاي. يعني انت لو راجل عايز تبيع الموبايل ده، هتبيعه ليه؟ هتبيعه عشان راماته وبروسيسوره والليله دي، ولا هتبيعه عشان هو تصويره؟ لو انت جبت صوره متصوره بيه وقلت لهم ان دي كاميرته احسن، لو جبت صوت فويس بيتسجل وقلت لهم ان ده الصوت بتاعه تمام، وجبت مثلا مكالمه متسجله ما بين اتنين يعني وفاتح كذا ابلكيشن قدامه، الليله دي هتبيع معاك اكتر بكتير من ان انت تقول له انا عايز ابيع عشان هو راماته قد كده وبروسيسوره قد كده والليله دي قد كده. دايما اليوزر اكسبيرينس او التجربه للمستخدم اللي بتبيع له فيها البينيفيت هي اللي بتكسب، مش اللي بتبيع له فيها الفيتشر. تمام، يبقى دايما عود نفسك ان انت بتبيع بينيفيت. تمام، ده كده از ا مايند سيت. طيب انا دلوقتي عايز اطلع اعلان يشد العميل. هنفترض ان انا هطلع فيديو، الصمنيل بتاعي ي- الهوك بتاعي بمعنى صح، في حاجه هنتكلم فيها مثلا لو اتاح، لو الوقت بقى متاح، اسمها هوك ريت وهولد ريت. دي فاكتورز او متريكس احنا بنعملها كاستم في الداشبورد. احنا المره الجايه هنتكلم عن الريدنج بتاعت الداتا وهنقراها ازاي، وايه المتريكس اللي احنا ممكن نحطها وتفيدنا في ايه. خلاص، بس انا مش عايز اخش في الحته دي دلوقتي. انا دلوقتي بس ايه، بوريكم السيت اب بتاعت الكامبين واحده واحده، انا المفروض بعمل ايه وكل زرار فيها بيعمل ايه. بس النقطه دي هنا اللي انا بتكلم فيها، ليه اتكلمت في مايند سيت؟ عشان هنا مهم المايند سيت، اهم بكتير من اللي انا هعمله. اللي انا هعمله هنا خطوات، واحد زائد واحد يساوي اتنين. اما لازم قبل ما ارفع الفيديو يكون فيه صفات معينه. الصبنيل بتاعه يكون يشد، وعشان يشد يعني لو بتكتب ورا مني يكون افضل. انا بستخدم حاجه من ده، بستخدم هوك قوي. ازاي؟ هو انا بستخدم هوك قوي او تي او في قوي. اما بحط سؤال، يعني اقول له مثلا تعالى اوريك ازاي ربحت 1000 جنيه في 10 دقائق مثلا على سبيل المثال. هو هنا انا حطيت حاجتين في نفس الهوك. ازاي ربحت 1000 جنيه ده سؤال، و1000 جنيه في 10 دقائق دي ارقام. لو هتسالني افضل هوك ايه، هقول لك يا اما تحط سؤال، يا اما سؤال يثير الفضول، سؤال يثير الفضول، يا اما تحط ارقام. يعني تقول له 1000 جنيه في 10 دقائق دي، ده هوك فيه رقمين فهو قادر ان هو يخليه يبص على الحاجه دي. يا اما تحط كلمه ملهاش علاقه بالموضوع. الله يمسيه بالخير فارس كان ليه اعلان زمان، دون ذكر اسم الاوفر يعني، كان بيحط فيه ادي صور ليها علاقه بالاعلان وفي الاخر صوره طاسه تمام. فايه الفكره من ورا الفكره دي؟ والاعلان ده كان بيجيب سي تي ار رهيب. ليه هو يحكي الموضوع ده يعني، هو يقول لكم الموضوع ده. ال- الفكره في ايه؟ الفكره ايه اللي جاب الطاسه هنا يعني؟ ايه اللي جاب الطاسه هنا يعني؟ مش مكانها. فقام جاي دايس على الكرييتيف. تمام، فيجيب سي تي ار، فيخش يا يعجبه الاعلان يا ما يعجبوش، بس في الاغلب انا زودت نسبه السي تي ار. وهنتكلم عن اهميه السي تي ار ان شاء الله كمان شويه. تمام، يحط لك مثلا كان في يعني لغايه دلوقتي اعتقد الفيسبوك لما بيجي بعد عدد صور معين يكتب لك بلس كذا صوره اللي فاضلين، زائد كذا صوره اللي فاضلين. فتيجي انت، فكان ممكن نعمل تريكايه كده تحط فيها علامه البلس وتحط كام صوره اللي فاضلين، دي كانت بتزود نسبه السي تي ار. بس لغايه هنا الموضوع ما وقفش يعني. ده جميل، هيزود معاك نسبه السي تي ار، وده اهم عامل عندك في الكامبين، ده اهم فاكتور انت المفروض تبص عليه. بس خليني اقول لك ان الموضوع برضو مش هيقف معاك لغايه هنا. انت بعد كده مطلوب منك بادي زي الاد كوبي بالظبط. انت بتحط هوك وبادي وكونكلوجن في الاخر. في البادي ده انت يعني او في الاول برضو ممكن تحط بينيفيت، تحط اهم بينيفيت تحطها، سواء هتحطها في الفيديو او هتحطها في الكونتنت. تمام، اهم بينيفيت للحاجه اللي انت بتبيعها تحطها. الحاجه الاخيره في الفيديو، انت الاول جبتني سكه بان انا عندي مشكله، او حسستني ان في حاجه انا عايز اعرفها. بلاش انا عايز يعني مش شرط ان بالمعنى الحرفي، بس في حاجه انا عايز اعرفها، اللي هو مثلا ازاي كسبت مثلا 1000 جنيه بطريقه عبيطه مثلا. كلمه عبيطه هنا كلمه مستفزه. فاهم؟ انا في الثلاث اربع دقائق اللي فاتوا دول قلت يمكن ثلاث تريكات في الهوك مهمين جدا. تمام، زي ما بقول لك هرجع تاني اعمل لهم ريكاب بسرعه. سؤال مثير او يثير فضولك بمعنى صح، ارقام موجوده في الهوك. تمام،
كلمه ملهاش علاقه يعني، او كلمه شاذه شويه عن الموضوع، دي قادره تزود معاك نسبه السي تي ار. دي من طرق ان انت تزود نسب السي تي ار. تمام. وده السي تي ار ده بالذات، او هو اختصار كليك ثرو ريت، ده اهم عامل عندك في الكامبين، ده اللي بيميز لك الكامبين دي هتنجح ولا لا، ناجحه ولا لا. وكل ما زودت السي تي ار كل ما الكوست بتاعتك كانت اقل، او التكلفه بتاعتك كانت اقل. طيب، المرحله اللي بعديها في الفيديو، ان الفيديو لازم يكون في بينفيت بيقدمها، في مشكله بيحلها، في مشكله بيحلها. يعني مثلا على سبيل المثال كنت شايف فيديو من كام يوم لحد بيبيع الستيكر بتاع المرايه. تمام، ستيكر المرايه ده اللي بيتلزق في اي حته. فهو بادئ الفيديو بايه؟ بادئ الفيديو بواحده بتبص على نفسها في المرايه، المرايه اتكسرت وهي واقفه. خلاص، هنا في مشكله. في ثانيه الا ثانيه جابت الستيكر، لزقت، جابت ميه، اعمل مش عارف ايه، لا خلاص انسى، هو الستيكر اصلا مرايه اصلا، فما شاء الله عليه مش هيتكسر، وسيفتي ومش عارف ايه. ورينها كل الكلام ده في قد ايه؟ في 15 ثانيه. الاعلان كله على بعضه قد ايه يعمل حاجه؟ 15 ثانيه. طب ما يعني ما ينفعش يزيد عن 15 ثانيه، ما انصحكش. الناس خلقها بقى ضيق والناس بتسكرول بسرعه، وهو محتاج يشوف من الاخر المشكله في ثانيه، والحل في ثانيه، والاكشن في ثانيه. تمام. فما تزودهاش عن 15 20 ثانيه يوم ما تمد منك يعني. اي كرييتيف او اي فيجوال او اي فيديو يكون بالشكل ده ما يزيدش عن 20 ثانيه. الفيسبوك نفسه لما هنيجي نحط فيديو هينصحك ان هو ما يزيدش عن 15 ثانيه. تمام. حاول دايما تظهر المشكله فين، لان هو ما كانش بيدور عليك ولا كان عايزك اصلا. يعني هو لو عليه هو ما كانش عايز يشتري حاجه، هو قاعد في امان الله بيفر، سواء على الفيسبوك ولا في سناب ولا في ميتا ولا في ايا كان البلاتفورم اللي قاعد عليها، هو قاعد بيفر، بيسكرول ومش حاسس بوقته. فلو ما عرفتش تقنعه في اول 3 ثواني ان انت تشده ان هو يتفرج على الفيديو، ولما اتفرج على الفيديو وريته ان هو عنده مشكله ودوست له عليها حبتين في الكونتنت، تمام، دوست له فخمتها في حقه شويه، مش هيتفاعل معاك، مش هيشتري منك، مش هيسكرول لك تاني وشكرا، مش عايز اشوفك. يعني انا يعني انت ممل. فاهم؟ عشان كده بقول لك الناس بقت خلقها ضيق، اللي هو باشا انت اخرك معايا 15 ثانيه تجيبني سكه ما اعرفكش. فدايما العب على النقطه دي، ان انت ما تزودش الفيديو عن 15 ثانيه. اما في اخر الفيديو، احنا اتكلمنا على اول الفيديو ونص الفيديو ان انت بتعرض المشكله والحل. اخر الفيديو لازم يكون فيه كونكلوجن. كونكلوجن، او بمعنى صح يكون فيه كول تو اكشن، اسف، يكون فيه كول تو اكشن اللي هو ايه؟ اللي هو اشتري الان، ايوه، الحق الخصم، الحاجات دي، اطلب قبل النفاذ الكميه، جميل. بس انا نصيحتي ليك والتركية اللي هنا، دايما حط في ال دايما حط في اسمها ايه، في الكول تو اكشن، ان انت تحط ايه؟ اشتري الان قبل فوات، او مثلا قبل انتهاء الكميه، او اشتري الان قبل انتهاء الخصم. تمام. آه، اشتري الان لتحصل على الفخامه والرقي، مثلا على حسب الاعلان طبعا، يعني على حسب الاعلان اللي انت طالع بيه. فاشتري الان دي يعني دايما ما تسيبهاش فاضيه، دايما حط جنب منها فاليو. يعني دايما لو في جنب منها فاليو هيبقى الطف كتير، يبقى احسن ياما. فاهم؟ اللي هو لا انا هشتري عشان كذا. الحاجات دي نفسيا بتظبط، على عكس اللي طالع بيشتري الان بس. هو اشتري الان حلو، اطلب الان حلو، جميله. بس انت لو طالع بيشتري الان مثلا لتحصل على خصم اليوم مثلا، دي هتبقى افضل بكتير من اشتري الان بس. طيب، ده الفيديو. نيجي ايه تاني بقى؟ اقول لكم ايه تاني؟ يلا بينا نعمل ده بالنسبه للفيديو. بالنسبه للصوره، حاول تعرض المشكله في الصوره. يعني الصوره تبقى بتعرض المشكله، واتك على البين وجرب بيها. واعمل صوره تانية، اعرض فيها اهم بينيفيت، يعني اعرض المشكله كصوره، واعرض البينيفيت الاهم فيها. خلاص. يعني الاهم بينيفيت حطه تي او في فيها، حطه تكست اون فيجوال فيها. خلاص، اللي هو حطه نص يعني. جرب دي، جرب دي، جرب اكتر من صابنل. جرب انت لو شفت انهي صورة، دايما قيس على نفسك، وما تقيس على نفسك كل حاجة ومالكش دعوة بآرائك. انا بقول الاثنين، قيس وما تقيس. يعني ايه؟ قيس على نفسك انت لو مكان اليوزر هتعمل ايه، وفي نفس الوقت مالكش دعوة باللي انت قلته. الذوق العام انت بتمثل 30% من الذوق العام. طب في 70% يا جماعة، في 70% انت مش ذوقك، مش نفس تفكيرك. تمام.
فادي العنان وادي الكرياتيفيتي لحاجه تانية بره عنك، مش بنفس تفكيرك. انت تفكيرك على عيني وعلى راسي وانت شايفه صح وجميل وكل حاجه، بس ادي 70% او اديله همشه بمعنى صح، وما تهمشوش للاخر. خد ما ينفعه منك واللي انت متاكد ان هو تمام، والباقي اديله برضو العنان في انك انت تطلع فيجوال مختلف، صوره مختلفه، كرييتيف مختلف عن اللي موجود. ونصيحتي هنا، لو في فيديو قدامك محروق جرب اشتغل بيه، بس نصيحتي شوف فيديوهات غير، شوف فيديوهات تانية. الفيديو بيتحفظ، انا بعد كده منين ما هشوف الفيديو ده مش هبص عليه لانه اصلا اتحرق، شفته بدل المره مرتين وثلاثه فمش عايز اشتري، فخلاص مش هفضل اسكرول، مش هبص على الاعلان. فنصيحه اطلع بفيديو يونيك. نصيحه تانية في الفيديو، اهم تركايه في الفيديو، اطلع بفيديو فيه فويس اوفر، فكك من الفيديوهات اللي فيها كلام بالصيني او ميوزك او الليله دي. فيديو فيه فويس اوفر ان شاء الله تسجله انت بنفسك يا راجل. انت ده كان في حد بتفرج عليه من فتره كده، كان عمال يطلع لي اعلانات اقسم بالله ما في صوت بشلم، بص صوت ايه ولا الشاذلي، حرفيا الشاذلي بيعمل صوت وبيخش بفويس اوفر يا عم، ما دفعش فيه جنيه، هو اللي عامله ما فيهاش في جنيه، وفويس اوفر يعني صعب قوي صعب قوي، بس ما شاء الله واعلاناته موجوده في كل حته وبيبيع، فاهم؟ فاتعب شويه، لو هقول لك اتعب شويه في حاجه فاتعب شويه في الكرييتيف. اتعب، دي اهم نقطه بالنسبه لي، دي النقطه اللي انت بتحط فيها اصلا شغلك كله. الكرييتيف بتاعك هو اهم نقطه، مش الاد جروب بتاعك بالاخص في ميتا. طيب نبدا نعمل هنا الاعلان مثلا هسميه ده اد 1. مع الاسف انا مش محضر حاجه ان انا ارفعها، بس هنزله حاجه دلوقتي في السريع كده. هنيجي هنا نبص على البارتنر شيب اد، فده بفتحها لو انا عامل اعلان مثلا مع انفلونسر على سبيل المثال، فبيبدا يقول لي ده بتدخل بقى مين الايدنتيتي دي، فانا مش عامل اعلان مع انفلونسر عشان ما اتطرقش للنقطه دي اصلا، يعني مش هتخصنا قوي فبسيبها. فنيجي هنا نختار الفيسبوك بيج اللي انا هشتغل عليها، واختار الاكونت انستجرام بتاعها. تمام. هنا بيبدا يسالني بيقول لي انت هتعمل ايه، فما عندوش اوبشن فتحوا لي في الحاله دي غير مانوال ابلود. احنا اتفقنا ان الكتالوج على يو كان اصلا مش شغال. طيب فهنيجي هنا بيسالني يعني واحده واحده عشان يمكن انا جريت هنا. انا هنا اخترت الصفحه، هنا اخترت انستجرام، هنا اخترت ان انا هعمل ابلود للميديا بتاعتي سواء كانت صور او فيديو. هنا الفورمات اللي انا هطلع بيها سنجل ايمج او فيديو او كاروسيل. هنا يعني اما هطلع بفيديو او كاروسيل. خد بالك ان احنا قفلنا الدايناميك هناك، قفلنا الدايناميك في الاك جروب، فعشان كده هو لا ما قفلناهاش، تصدق؟ لا ما قفلناهاش تمام. بالفعل ما قفلناهاش، فانا اقدر ارفع اكتر. هنا يعني خلينا بس اتكلم في النقطه دي الاول، حته سنجل ايمج او فيديو والليله دي. طيب هو هنا بيسالك على انت عايز تطلع بصوره واحده ولا فيديو ولا ايه بالظبط، والكاروسيل ده اللي هو الاعلان اللي بيبقى فيه كذا حاجه جنب بعض، بيبقى اعلان دوار كده. تمام، بيبقى فيه كذا حاجه جنب بعض. المالتي ادفرتايزرز ادز، النقطه دي عشان تبقى فاهم بس هي عباره عن النقطه دي لو انت بصيت على تعريفها، فهو تعريفها بيقول لك ان انا هحظر اعلانك في الوقت اللي اليوزر فيه عنده المايند وعنده الرغبه ان هو يشتري. طيب حلو، بس انا هظهرك مع خمسة ستة سبعة عشرة شبهك. جميل، دي حاجة لطيفة خالص، بس الفكرة كلها ان لو انا عارف ان انا ببيع غالي ما انصحكش ان انت تعمل مالتي ادفرتايزر ادز. خلاص. لو انا بايع انا عارف ان انا ارخص واحد في الليلة في السوق بيبيعوا نفس الحاجة، خلاص علم عليها. تمام. فلو بتبيع غالي ما انصحكش ليه، لان هو هيشوف بدل منك انت دايما، بص قيس على نفسك كده حاجة صغيرة قوي. لما بتروح تشتري شنطة ولا تشتري موبايل ولا تشتري اي حاجة، بتخش المحل، لو بلاش تقيس على نفسك، ادخل اي محل هتشتري فيه هدوم، خلاص، هتلاقي دخل المحل ده 10 تنفار وانت واقف، كم واحد هيشتري وكم واحد هيطلع مش هيشتري؟ نفر ولا نفرين وثلاثة مثلا، والباقي مش هيشتري. يعني مش كل الترافيك اللي بيدخل عندك بيشتري، لا ده الترافيك ده بيخش عند المحل والمحل اللي جنبه والمحل اللي في آخر الشارع، وبالأخص لو ستات طبعا. تمام. والمحل اللي مش عارف فين، ويبدأ في الآخر يقرر بقى هو هيجيب أنهي حاجة ومن مين. تمام. فبيقرر بناء على ايه، دايما بيكون البرايس مهم بالنسبه له او عامل مهم في حته ان هو ياخد القرار ده. ففكره القرار ده في ان انا اطلع اكون انا رخيص،
اطلع يا عم واطلع في وسط 10 منافسين ما يهمكش. انما انا عارف ان انا ببيع غالي، ما انصحكش انك تفعلها، لانك انت هتجيب لهم مبيعات على قفاك يعني. فانا صح. تمام. طيب نيجي هنا الاد كريتيف بقى. انت هنا تقدر ترفع اكتر من صوره واكتر من فيديو. فلنفترض ان انا هرفع صور طبعا. خليني ايه، اشوف تعالى مثلا ادي فيديوهات اهي، نعمل لها داونلود بس في السريع كده، فيديو ولا اتنين. طيب ادي فيديوهين اهو. خلاص. هقول له انا هنا سيلكت فيديوز، ابلود فيديو. دول الفيديوهين اللي انا نزلتهم. هيترفعوا، ياخدوا وقت، المهم يعني مش هياخدوا وقت ان شاء الله، هو بيترفعوا بسرعه. اتمنى ان انا ما بقاش، طبعا انا مش شايف انتوا بتقولوا ايه. ف هلقي نظره كده، مش عارف اللايف راح فين اصلا. بس الفكره كلها ان هو ايه، اتمنى ان انا يعني اكون بقدم لكم حاجه استفدتوا منها يعني. طبعا مش يعني مش عارف، بس ما علينا. طيب ادي الفيديوهات اترفعت الحمد لله بسرعه. خلاص. فلنفترض انا هنا معاك زي ما انت شايف كده، ايمجز، فيديوز، وسلايد شو كمان من 2 ل 10. انت رافع 2، قصدي انت رافع 2 ودول 10. طيب هي حته الصابنيل يا مصطفى اللي انت كلمتنا عنها فين؟ يعني ازاي اعرف احط صابنيل؟ تمام. هتعمل ايديت فيديو كده، تمام، هتلاقي في حاجه اسمها صابنيل. طيب هو عنده اوتوماتيك مثلا، عنده مانوال. المانوال هو هياخد لقطات من الفيديو بتاعك، يحطها صابنيل. انت بتختار مثلا اللقطه دي على سبيل المثال، انت خدتها تحطها صابنيل. اوكي. طبعا انا انصحك ان الصابنيل يكون فيه تي او في كده، يكون فيه كلام كده، ويكون بيعرض المشكله نوعا ما. انا انصحك بكده، او يكون فيه بينفيت، مكان التي او في ده بينفيت. لو انا بقى مش عايز اخد صوره من السبنلز دي اللي هو جايبها مثلا على سبيل المثال، فانا هاخد الاوتوماتيك كده، او سوري هاخد المانوال، واقول له ابلود. ابلود سبنل من عندي انا بقى، ابقى انا مجهزه على كانفا زي ما يمكن استاذ طه شرح. فعلى كانفا تقدر تطلع سبنل محترم باكتر من سبنل بقى. انت هتست اكتر من سبنل عشان تشوف نسب السي تي ار. خليك عارف ان السبنل ده متحكم في السي تي ار. خلاص. ده المكان اللي انت بتحط منه ايه، سبنل، او الكفر بتاع الفيديو. فنفترض ان انا اخترت ده، سيف، فاهو هيبقى بالمنظر ده كده. ونفس الكلام مثلا هنا، تعالى نشوف الثامنيل بتاعه اهو. فلنفترض ان انا اخترت مثلا ده او كده مثلا، ما اعرفش، بس خلينا نقول ايه، انا مش مجهز لده يعني، فعشان كده ما يعني بختار اي حاجه معاكم دلوقتي. ماشي، حاجه زي كده هي عامله كده، ما علينا. ممكن ناخد لا يعني حاجه كده. تمام. طيب انا هنا اخترت الثامنيل وطلعت باكتر من فيديو. نيجي هنا للاوبتمايز كرييتيف فور ايتش بيرسون. هنا هو الفكره كلها ان هو بيقول لك سيبني العب شويه ما بين كل بني ادم، انا عارف هو بيحب ايه، فانا هقدر اطلع بكل واحد يعني الكرييتيف اللي يناسبه بالكلام اللي يناسبه في المكان المناسب. يعني انا عارف ان فلان ده ما بيحبش يقرا كتير، فانا هكتب له هيد فوق على الفيديو. فلان ده بيحب يقرا كتير، فانا هعمل له مش عارف ايه. فهنا دي لو فتحتها انا عن نفسي بفتحها، يفتح يعني هو هيوبتمايز الكرييتيف على مزاج كل شخص واهتمام وتفاعله على الفيسبوك عامل ازاي. طيب البرايمري تكست هنا دايما ابدأ بحاجة تشد الانتباه. يعني دايما هي مهمة برضو، زي الهوك بتاع ده، هوك برضو، بس ده الهوك بتاع الكونتنت. فدايما ابدأ مش شرط بسؤال، زي ما يعني نفس الثلاث اوبشنات اللي احنا اخترنا بيهم: سؤال مثير، ارقام، آه كلمه يعني او جمله فيها كلمه يعني غريبه عن الجمله. خلينا نقول مثلا ان انا هنا هقوم جاي اعمل ايه، هقول له احصري مهما كان، مثلا أقوم جاي قايل لها مهما كان شعارك. مثلا انا هنا اخترت الانجل والزاويه اللي انا هدخل منها للعميل، الناس اللي شعرها مجعد، مهما كان شعرك مجعد
وبياخد وقت 10 دقايق مع الجهاز العجيب مثلا هتخلي شعرك ليس وبالتجربه مثلا. طبعا انا يعني نوعا ما انا مش محضر قوي هنا التكست، بس انا بحاول ايه اديك فكره انا ممكن اعمل ايه في الاول. طب هل ده نيجي هنا لاوبشن تاني. مدرسه بتقول خليك في الشورت ديسكريبشن او الشورت برايمري تكست اللي هو عباره عن سطر، ومدرسه تانيه بتقول اكتب مقاله يا برنس، اكتب له كل حاجه يا برنس. طيب مين فيهم الصح مين فيهم الغلط؟ الاثنين صح. مفيش حاجه اسمها ده صح وده غلط. في ناس بتحب تقرا كل حاجه بالتفصيل، وفي ناس عايزه المختصر المفيد بتفهمها وهي طايره، هي طن هي فهمت اصلا الاعلان عن ايه وانت اختصرت الليله في كلمه. شكرا. كمصطفى بيميل لمين اكتر؟ والله يعني مش عارف، بس ممكن اكون بختصر يعني لو الحاجه دايما ظابطه، لو الفيديو شارح نفسه، فباشا هي سطر، هو سطر سطرين حلوه. فاهم؟ طب هل ده معناه ان هو لازم تطلع بسطر سطرين؟ لا، اطلع بثلاثة أربعة. اطلع بثلاثة أربعة أصلا برايمري تكست، أنت ليك لغاية خمسة. يعني أنت ليك في البرايمري تكست إن أنت لو عملت اد تكست أوبشن فأنت تقدر تضيف نص تاني جديد تماما، اد تكست أوبشن تضيف نص تاني جديد تماما وهكذا. تمام؟ فأنت معاك خمسة أوبشن، ما تضيعهمش. وفي نفس الوقت ما تهلكش فلوسك قوي على حاجات برضو اللي هو إيه يعني مش هتفرق قوي. هتفرق بس اللي هو يعني إيه، جرب ثلاثة. جرب واحد قصير واثنين طوال. الاثنين الطوال اعمل فيهم اختلاف في الهوك اللي في الاول. اعمل فيهم اختلاف في حاجه معينه، بس دايما الاهم هو الهوك اللي في الاول. تمام. اعمل اثنين قصيرين واحد طويل، مفيش مشكله. كل واحد بانجل مختلف. جرب يا باشا. جرب، مفيش قاعده عندك. يعني المشكله هنا ان الناس بتبص على الناس التانيه عامله ايه وتعمل منها وتعمل يعني وتاخد زيها. لا يا باشا معلش، اطلق الحته بتاعت الكرياتيفيتي اللي جواك شويه. بس لو انت مالكش فيها، خد يعني خد العجله، ما تجودش من عندك. خلاص، لو انت هتبوظ وتعك الدنيا روح للاي اي يا عم الحاج خليه يكتب لك اعلان. فاهم؟ يعني هي الفكره هنا اللي هو انت مش لدرجه ان هو لا طب انا ماليش فيها وبعك. لا، برضو كل حاجه وليها ايه. يعني ادي العيش لخباز. خلاص انا غلطت مش عارف، ما اعرفش اكتب كونتنت يا عم، الاي اي ما خلاش حاجه دلوقتي. تمام. طيب الهيدلاين ده بقى اهم من البرايمري تكست بالنسبه لي. الهيدلاين ده فيه كول تو اكشن، لازم يكون فيه مثلا فعل امر. من الاخر كده لازم يكون فعل امر اللي هو اطلب الان لتستمتع بخصم مش عارف ايه، اطلب الان لتشعر بالرقي والفخامه. مش زي كول تو اكشن جنب منه فاليو. خلاص يعني ما تسيبوش كول تو اكشن بس. كول تو اكشن جنب منه سكاريستي. آه ان المخزون هينفذ. مش عارف ايه، خلي بالك. او جنب منه مثلا، او ممكن هنا في بعض الاحيان بنلجأ ان احنا نحط ريتنج. تمام. ان انت تقدر تحط ريتنج هنا في الهيد، فده حاجه جميله. تمام. فجرب ان انت تحط ريت، جرب ان انت تحط سكاريستي، جرب ان انت تحط كول تو اكشن وفاليو. بس ما تحطش كول تو اكشن بس، يعني دايما ضيف حاجه. دايما خليك مختلف. تمام. طيب الويب سايت يو ار ال طبعا احنا هنا هنحط فيه ايه؟ خلاص الديسكربشن، انت في الديسكربشن حابب تكتب بقى فيه شحن مجانا، دفع عند الاستلام، ضمان استبدال واسترجاع. اكتب اللي انت عايزه. الفكره ان الديسكربشن ما بيبانش غير على الديسك توب في النيوز فيد. فاللي هو ايه، كتبته زي ما كتبتوش من وجهة نظري يعني. تمام. حتى على فكره الهيدلاين انت معاك لغايه خمسه، الديسكربشن انت معاك لغايه خمسه زي ما انت شايف كده اهو. طيب هنيجي هنا للويب سايت يو ار ال. الويب سايت يو ار ال بتحط فيه رابط اللاند بتاعتك او البرودكت بيج بتاعتك. طيب هنيجي هنا، هو انت عايز كول ولا واتساب؟ لا يا عم انا مش عايز ولا كول ولا واتساب. الديسبلاي لينك هو هيتاخد اوتوماتيك من اليو ار ال. بس خليني اقول لك نقطه برضو هنا يعني ادفانسد شويه، ليها علاقه بجوجل اناليتكس. عشان تقدر طبعا، هو انا انصحك طبعا ان انت يبقى عندك جوجل اناليتكس ومركبه على الويب سايت. بس عشان تقدر تتراك لو انت مش شغال بي تي ام، فهنا في حاجه اسمها ايه، بيلد يو ار ال بارامترز. فلما بتدوس عليها، هي الفكره هنا دي هتنفعك امتى؟ لو انت شغال بجوجل اناليتكس تبدا تقرا ارقامك وتشوف النتائج اللي انت عايزها. هنا الكامبين سورس مثلا، هنا ده بيشتغل مكان اليو تي ام. طبعا هو هنا بيبقى محطوط الرابط اللي انت حاطه فوق، بس طبعا احنا عشان مش حاطين فهو طبعا عليه فاضيه.
هي كده ماشي اهو. فهنا في الكامبين سورس مثلا انا دايما بفضل اقول له سايت سورس نيم. فهنا لما بيجي يطلع في السورس على اناليتكس بيقول لي انستجرام او فيسبوك، يكتبها لي اي جي او فيسبوك. اي جي يعني انستجرام. فابدا اعرف هي الكونفرجن اللي جايه لي من انستجرام ولا فيسبوك منين؟ من جوجل اناليتكس. في الميديم، في الميديم انا دايما بختار بليسمنت. انا عايز اعرف انهي بليسمنت اللي جاب لي الكونفرجن. خلاص. فده هيبان معايا فين؟ في جوجل اناليتكس. الكامبين نيم انا عايز فيها الكامبين نيم حقيقي. تمام، انا عامل اكتر من كامبين فعايز اعرف انهي كامبين نيم. في الكامبين كونتنت هنا مثلا عايز اعمل انهي اد سيت على سبيل المثال. هي انهي اد سيت جوه الكامبين اللي جابت. فهشوف واقرا الداتا دي منين؟ من جوجل اناليتكس. هاجي الاد باراميترز تاني، لو انا عايز ازود حاجه كمان عايز اعرف انهي اعلان، فانا اقدر اعمل باراميتر اصلا اسميه اد نيم مثلا. هختار هنا الباراميتر بتاعي يكون الاد نيم. وبكده اقدر اقرا الداتا دي لما هدوس على ابلاي. طبعا هو مش هينفع هنا ان انا مش حاطط رابط. لما هدوس على ابلاي هقدر لما يبدا يجي ترافيك ابدا اعرف هو انهي كامبين اللي جابت لي الاعلان، انهي كونفرجن اللي جاب لي انهي اعلان اللي جاب لي الكونفرجن، انهي مجموعه اعلانيه، انهي بليسمنت. كل البيانات دي اقدر اقراها من جوجل اناليتكس. طيب هو اللاب هيفصل، هو جالي الكومنت ده تقريبا. ماشي. هو يعني في 44 دقيقة بس اعتقد ايه احنا هنهولد شوية قبل ما اقوم اجيب الشاحن. واتمنى ان انتوا يعني احنا كده خلصنا. استاذنك. ايوه. تمام. زي الفل. هنهولد شوية وايه. يعني انا كده اعتقد ان احنا كده خلصنا. فانا يعني انا عارف ان المفروض كنت اطلع بالكامبين لايف، بس انا شبه طلعت بيها معاكم يعني. ما يعني ما فيش حاجة اعتقد ما عملناهاش في الكامبين تفصيلة تفصيلة. اتمنى تكون انتوا استفدتوا او طلعتوا باي معلومة. لو في حد عنده اسئلة انا معاك. هو انا حطيت اللاب يا شباب. طيب. معلش لو سمحت بس الاسئله البسيطه بتاعتي. طب قول يا محمد، معلش انا حقك عليا، انا ما كنتش ببص على الكومنت خالص. فلو عندك اسئله قول. هقفل السكرين شير عشان اقدر ايه اتابع معاكم بشكل افضل. طيب انا كده عملت ستوب للشير. الله ينور، جزاك الله كل خير. تسلم تسلم يا محمد. انا بحاول اجيب اللايف على الفيس. هل هتشرحوا جوجل اناليتكس وجوجل تاج مانجر؟ لا صراحه النقطه دي مش يعني ما اعتقدش انها موجوده في البلان. بس يعني ممكن نبقى بعدين يعني، انما في الوقت الحالي لا. بص هو انا الكومنتات مش فاهم هي بتظهر كده ليه، مش عارف اقرا اصلا بقيه الكومنتات. طب ايه؟ طب استنى. هو انا اصلا الكامبين دي هطلعها لايف. عايز منور يا ابو حميد، منور احمد سعد. كنت عملتها والله ال 10 ورقة دي كنت عملتها انا. لو عايز اعمل اعلان فيديو فيسبوك بس تخصص دبلومات تجميل، ايه الفيديوهات اللي تبقى كويسه؟ طب ثانيه واحده بس، يعني هنا المشروع او هنا الكومنت يعني سبيسيفيك قوي. فيديو دبلومات تجميل انت، الفيديوهات اللي تبقى كويسه من وجهه نظري هنا ان يكون وانت بتشرحي اصلا. يعني فيديوهات تتاخد لقطات من وانت بتشرحي. طيب الاودينس اني احط اهتمام واحد ولا اكتر من اهتمام؟ النقطه دي اتكلمنا فيها وقلنا ان ده صح وده صح. واطلع باكتر من اد جروب، تطلع باهتمام واحد او اكتر من اهتمام. تمام، فده صح وده صح. ايه رايك في طريقه اختبار اي بي؟ اولا النقطه اللي محدش يعرفها في الاي بي تيست، الاي بي تيست اصلا بيمنع عنك الاوفرلاب. تمام. فيعني ايه اوفرلاب اصلا؟ يعني ان الكامبينز تخش على بعضها، ان اعلانك اللي في الكامبين دي يظهر لاعلانك اللي في الكامبين التانيه. فدي حاجه بتسبب اوفرلاب. بس هي في الاول هي حاجه وحشه ولا حاجه حلوه؟ والله هي طالما الاوفرلاب ده مش مزعلني والريزلت ما اتاثرتش مفيش مشكله. لو الاوفرلاب ده مزعلني، لا يبقى في الحاله دي الاي بي تيست هيكون حل جميل. والاي بي تيست اصلا كده في فرق حقيقي للبيكسل العادي والبيكسل الاي بي اي. اه طبعا. وبص عاجلا ام اجلا
لسه الكلام ده احنا سامعينه. البيكسل العادي هيتشال، هيبقى كله شغال بالكونفرجن اي بي اي، عشان اكون صريح معاك. تمام، فيفضل طبعا ان انت تشتغل بكونفرجن اي بي اي. سواء احنا هنا طبقا لدي الوقت يعني ما اتكلمناش عن الاي بي اي والحاجات دي. بس اتمنى ان الرؤيه تبقى وضحت. حته الاي بي اي مهمه جدا، ان البيكسل العادي خلاص هو اصلا كده كده هيتشال. طيب هي الكومنتات مش عارف ايه اللي بيحصل فيها. تيك توك وسناب شات، والله صدقني انا مش عارف بقيه البلان عامله ازاي. هو احنا ممكن نكتب برايمري تكست، راح فين السؤال؟ بالمصري واحنا بنسوق في السعوديه او الامارات طبعا. السؤال بتاع محمود. ممكن نكتب برايمري تكست بالمصري، والله هو ما فيش حاجه هتمنعك من كده، بس طبعا طبيعي انك لما تروح تسوق لحد تكلمه بلغته بلهجته مش باللهجه بتاعتك. فاهم يعني؟ حسسه ان انت زيه. ما يعني بالعكس، انت كل ما تخصصه اصلا وكل ما تحسسه ان هو جوه لسه في المناخ بتاع السعوديه، كان يبقى احسن له. ها، ايه الاسرار اللي ممكن تخلي اعلان ينجح بشكل كبير ويجيب نتائج كبيره؟ لا انت بتهزر. محمد احمد، بص يا محمد، مفيش اسرار يا محمد. انا شرحت كل حاجه وقلت لك في الاخر ان الموضوع مفيش اسرار يا جماعه. والله الناس اللي بتشتغل ميديا باير وبتنجح معاها حملات مش باسرار، هي بتجربه. يعني مفيش سر. انا يمكن قلت كذا تريكايه في الشرح ده، ويعني ما ما خبيتش عنكم حاجه، انا بتكلم بمنتهى الاستفاضه. بس حرفيا مفيش اسرار يا جماعه. يعني فكره الاسرار دي الغيها من دماغك تماما، هي تجارب. هي تجارب فقط لا غير. نبدأ حملات اويرنس وترافيك الاول وبعدين سيلز عشان الاكونت ما يقفلش، ولا نطلع سيلز عادي لو الاكونت يجي؟ بص هو طبيعي طبعا ان انت ممكن تطلع في الاول واحده انجيجمنت كده، بس والله يعني عايز اقول لك ان في الاواخر احنا بقينا بنطلع كونفرجن على طول. تمام. بس يطلع في الاول واحده انجيجمنت كده. الفكره كلها الاكونت بيقفل مش بسبب ان انت طلعت انجيجمنت ولا كونفرجن، هو بيطلع بيقفل بسبب انك انت الكونفرجن لما جيت طلعته، الفيدباك اللي جت مثلا، احنا اغلب المنتجات عارفين ان هي اصلا باد كواليتي. اغلب الفيدباك اللي جت زي الزفت، فقفلت لك البيج، فقفل لك الاكونت، فعطلك اصلا من الاول. انت بتبقى واخد ريد فلاج. فشكرا. فاهم؟ هقول لك ايمن مخلوف. بص يا ايمن، التفاصيل في 16 اد ست. انت عملت 16 اد ست او اكتر لما كان البريك داون مش شغال. في حاجه في الفيسبوك اسمها بريك داون، دي هنتناقش فيها ان شاء الله السيشن اللي جاي يوم الخميس. ازاي اقرا الداتا وازاي اعمل لها بريك داون. تمام. البريك داون ده جه عليه فتره السنه اللي قبل اللي فاتت تقريبا، او السنه اللي فاتت ما كانتش شغاله. فانا كنت مضطر افصل ما بين الميل والفيميل، وافصل ما بين الايدجز، فبعمل اصلا يعني من 18 ل 24 بطلع تو اد جروب ميل وفيميل. من 25 ل 34 بطلع تو اد جروب ميل وفيميل، فهكذا. لان كنت مضطر في الفتره دي، لان البريك داون بتاع الفيسبوك ما كانش شغال. احمد محمد، عايز اتعلم اقرا الداشبورد واتعلم اقرا ارقام الحمله دي ان شاء الله باذن الله المره اللي جايه. دي حاجه مهمه جدا، هنتكلم فيها المره اللي جايه. طب بصوا يا جماعه، يعني انا اكيد في كومنتات مش يعني يعني انا مش فاهم. في حاجات بتظهر وحاجات بتختفي وحاجات كده. راحت فين الكومنتات؟ في التيست السوق السعودي والسوق الاماراتي في حدود كام؟ والله انت ممكن تتست مثلا في حدود كام. بص يعني هي على حسب البادجت اللي معاك، بس خليني اقول لك مثلا على الاقل انت عايز تتست ب 50 ريال او 50 درهم يا دوبك، دي هتجيب كونفرجن مثلا. يعني في اسوأ الحالات هتجيب كونفرجن. خلينا نقول 100 درهم. 100 درهم او 100 ريال تيست لمده يوم. طبعا دي مش افضل بادجت تست بيها، ولكن هي يعني لو انت ايه صرفتها بعناية، هتبقى يعني هتظبط معاك الدنيا ان شاء الله. اصرفها بس بعناية. 100 ريال او 100 درهم مثلا في الافريج ده. انا مش فاهم السؤال بتاع محمد محمود. الفرق بين الرسائل الكونفرجن والرسائل، لا كده فاهم. الرسائل، في رسائل الاوبجيكتيف بتاعها كونفرجن، يعني انا عايز من ورا المسجز دي سيل. وفي رسائل الاوبجيكتيف بتاعها انجيجمنت، انا عايز من ورا الرسائل دي تفاعل. لا اكتر ولا اقل. ده باختصار يعني. السكيلينج انا مش، هو نص الكومنت طاير. اعدل في ميزانيه الاعلان نفسه كل كام يوم، ولا اخد منه كوبي واوقف اللي شغال؟ طيب، نقطه السكيلينج اللي طرحها مصطفى دي، بص.
خلينا يعني حته السكيلنج دي انا يعني هي الساعه 11 ونص، فخلينا اختم بالكومنت ده. فبس يعني الكومنت ده مهم يعني في حته السكيلنج. السكيلنج آه هو اصلا يعني ايه سكيلنج؟ سكيلنج يعني انا من الاخر كده بالبلدي عايز اظهر لناس جديده، مش نفس الناس اللي شافتني، عايز اظهر لناس جديده. ففكره ان انا ادوبليكيت نفس الاد جروب، لو حصل اوفرلاب يبقى انا طلعت بره مبدأ السكيلنج. طالما طلع حصل اوفرلاب يعني الناس شافت الاعلان اكتر من مره في اكتر من اد جروب، يبقى انا كده ما بعملش سكيلنج. حلو كده، انا هنا بس بجرب استراتيجي خلاص. انما انا بعمل سكيلنج ازاي؟ السكيلنج اصلا فيه نقطتين يعني او فيه طريقتين، سكيلنج افقي وسكيلنج راسي. ممكن نخلي الموضوع ده بالتفصيل، يعني دلوقتي هشرحه بسرعه وبالتفصيل ان شاء الله المره اللي جايه. اتمنى ان المره اللي جايه تكفي الحاجات اللي احنا هنتكلم فيها دي كلها. تمام. ف السكيلنج يعني دي النقطه اللي فيه الاساسيه، انا هسكيل افقي ولا راسي؟ وهل لما هعمل دوبليكيت للاد جروب انا كده بسكيل؟ لا، انا كده ما بسكيلش، انا كده بجرب بس تيست استراتيجي، او يعني بمشي على استراتيجي كده عشان ازود مبيعات. ومش معنى ان انا بزود مبيعات ان انا بسكيل، ومش معنى ان انا بسكيل ان انا هحصل على نتائج افضل، او لا، هو احصل على نتائج اكتر. خد بالك ما بين افضل واكتر. طبعا انا عارف ان نوعا ما اللي انا بقوله مبهم دلوقتي، لان هو هيتم شرحه بالتفصيل ان شاء الله المره اللي جايه. يعني انا هضيف السكيلنج معايا المره اللي جايه مع قرايه الداتا، هنتكلم فيه بشكل تفصيلي وافهمك فكره الافضل وفكره الاكتر ايه في السكيلنج، وهذكر لك امثله تفهم من خلالها السكيلنج. ممكن نذكرها دلوقتي. خليني اقول لك برضو ايه يعني على السريع كده. انت عندك عماره طالعه في شارع، او طالعه مثلا طالعه في شارع معين، طلعت عماره في شارع معين. العماره دي بنيت فيها شقق، وعملت جراج تحت، وطلعت فوق عملت كافيه، واستغليت العمارة دي أحسن استغلال. حلو كده، العمارة دي كانت كسبانة معاك. رحت عملت عمارة في شارع تاني، تمام، عملت نفس اللي أنت عملته فيها. هل ده معناه إنك هتكسب؟ على فكرة نفس ثمن الطوب ونفس كل حاجة، بس الشارع كان مختلف. حلو كده. هل ده معناه انك انت هتكسب اكتر؟ هو انت هتكسب اكتر بالنسبه للفلوس، خلاص انت قعدت استثمار فلوس تانية وكسبتها. بس مش معناه ان انت هتكسب اكتر بالنسبه للار او اي او الريتيرن اون انفستمنت او العائد على الاستثمار. مش شرط. انت ممكن تكون بنفس العماله وبنفس الطوب وبنفس كل حاجه، ولكن انت في الاخر طلعت في العماره الاولانيه كسبان اكتر من العماره التانيه، بسبب اختلاف صغير خالص وهو الشارع. ان الشارع ده غير الشارع ده. فاهم؟ فدي هنا بس هنا انت عملت سكيلينج، انت هنا عملت سكيلينج. انما في الاول وانت بتبني في نفس العماره وبتعمل فيها كل الامكانيات الموجوده، ده ما كانش سكيلينج. انت هنا يعني او يعني هنا سكيلينج على نطاق ضيق قوي، يعني اللي هو عارف لو هنسميها سكيلينج فهنعديها. تمام، انك انت استفدت بكل شبر فيه. بس ده مش معناه ان انت لما هتعمل سكيلينج بان انت تدبليكيت الحاجه. هنا الفكره من دبليكيت نفس العماره، لما دبليكيت نفس العماره ما اعطتكش نفس النتائج، هي عجبت لك نتائج زياده. انت كنت الاول جايب 100 كونفرجن، دلوقتي انت جبت بقوا مثلا بعد ما قعدت استثمرت نفس المبلغ جم 100 جم 90 كونفرجن، بس انت ما زلت كسبان ولكن مش كسبان زي الاولاني. فاهم؟ انا نوعا ما انا عارف ان المثال ده عايز شرح اكتر من كده، وعارف ان السكيلنج هتحتاج شرح بابسط من كده. بس ايه، طبقا للوقت اللي ايه اللي متفضل، يعني انا زي ما انتم سامعيني يعني عايز اشرب ميه حد. ف محتاج اعرف رايكم بس في الاول، السيشن استفدتوا منها ولا لا؟ ولو في اي اسئله ابعتوها على الصفحه او سيبوها لي، انا هخش ارد عليها يا ستي. هخش ارد عليها على الكومنتس خلاص. يعني في اي اسئله ما ردتش عليها دلوقتي هرد عليها في الكومنتس. والمره اللي جايه هنشوف الريزلت بتاعت الكامبين. انا هطلع كامبين النهارده ان شاء الله. شوف الريزلت بتاعتها ان شاء الله يوم الخميس، ونبدا نقرا الداتا منها، سواء الكامبين كسبانه خسرانه، ايه اللي حصل، عملت ايه. ده اللي هنشوفه مع بعض باذن الله المره الجايه. يهمني بس اعرف في الاخر ايه الدنيا، انا كنت يعني استفدتوا حاجه فعلا ولا انا كنت بهري على الفاضي؟ أنا مش عارف فين الكومنتات. الله يبارك لك يا محمد دقاق، الله يكرمك. الله يخليك يا سباعي. الله يخليك يا رب. حبيبي يا محمد احمد. حضرتك بتقول ايمن، تسلم يا ايمن، الله يبارك لك. حبيبي يا درش حبيبي.
حرامش منكم يا جماعه يعني. شكرا ليكم، شكرا ليكم جدا ان انتوا استحملتوني، واشوفكم بعون الله، بعون الله يوم الخميس اللي جاي. هسيب السيشن اللي ماهي بقى لو في حاجه. تسلم يا رب، اونلاين ستور تسلموا. والله العظيم كومنتاتكم دي بجد مفرحاني، فربنا يبارك لكم يا رب. واتمنى ان هو يكون علم ينتفع به وناخد ثوابه واجره كلنا يعني ان شاء الله. تسلموا يا شباب، وتصبحوا على الف خير، واشوفكم باذن الله يوم الخميس الجاي. السلام عليكم ورحمه الله.